ماضي. لماذا الحرب كانت بين الصحراويين من المخيمات وموريتانيا، ولماذا الآن؟ باش ما نطيحوش في القالب. تفضل. تفضل. لماذا الآن مدينة القويرة إلى يومنا هذا لم يطالب بها المغرب ولم يدخلها المغرب، مع أنها داخلة في منطقة الصحراء؟ اش من الصحراء فيهم؟ الصحراء الغربية. D'accord. وهاد الصحراء المغربيه، هاد الصحراء اللي كدوي عليها الغربيه، خصها شي فيزا خاصة ولا كيمشيو ليها بشي ورقة خاصه؟ اللي هما؟ دابا انا مثلا الا بغيت نمشي مثلا لهاد الصحراء هذه اللي كدوي عليها الغربيه، نجي ناخذ عندكم من ولايه اش قلتي لي؟ فكريني. اوسرد. ولاية اوسرد. غنجي عندكم من ولاية اوسرد في تندوف، ياك هادشي في تندوف؟ اه، في تندوف، جماعة تندوف. جماعة تندوف، ولاية اوسرد. نعم. شكون اللي كبر، الجماعة ولا الولايه؟ لا، الجماعة هي منطقة معينة اللي فيها الولاية الكبيرة، اللي هي ولاية جزائرية، ولاية تندوف le 48. شكون الوالي ديالكم؟ نحن الوالي ديالنا هو ابراهيم غالي، الوالي. لا، ماشي الولي الصالح الكبير، الوالي اللي صغر منه. الولي، نحن عندنا وزراء، ما عندنا ولي. الرئيس هو ابراهيم غالي ووزراء. المهم هذا ما موضوعنا لانه لا لا، بغيت نفهم، انا خصني نفهم باش نجاوبك. لن ينفعكم انتم في شيء، انتم يعني انتم لا تطالبون بتندوف، يعني لا يهمكم ما يحصل داخل الاراضي الجزائريه. OK، نحن هما اللي يهمنا شي طرف الصحراء. مرحبا. اش من صحراء قلتي لي فيهم بعدا؟ الغربيه؟ الصحراء الغربيه، نعم. الغربيه. دابا قلت لك، دابا انا الا بغيت نمشي مثلا لهاد فين قلتي لي هاد البلاصة اللي ساكنة فيها انت؟ ولاية اش؟ العرقوب؟ اوسرد. اوسرد. جماعة تندوف، ولاية اوسرد. الا بغيت نمشي مثلا انا دابا لهاد الولايه، ولكن ماشي ديال جماعة تندوف، الا بغيت نمشي لهاد الولاية ديال هنا، ديال المملكة المغربيه، باش غنمشي ليها؟ مثلا ال passeport ولا كيفاش؟ ما فهمت. هي ما عرفتش واش خصني شي فيزا من عندكم نجي للجامعة ناخذها ولا نمشي بلاش. يعني انت الان ما نعرف واش تستغبى ولا لا لا، بصح كنهضر sérieusement، ما كنستغباش، je suis sérieux. لا، لانك انت الان 2023، لا يمكن انك تكون عنك مانك عارف عن الاراضي الصحراوية محتله، يعني من طرف المغرب. واش يحرروهم؟ نعم، نحن ماشيين في الطريق اننا نحرروها. فين وصلتوا؟ وصلنا ذاك اللي وصلناه. لا، المهم رانا ماشيين في الطريق. شنو بلاصة؟ شنو بلاصة وصلتوا؟ وصلنا العالم كامل. لا لا، دابا نتوما جايين تحروها، فين وصلتوا فين؟ ما فهمت سؤالك، وضح. دابا قلت لي حنا جايين نحروها، قلت لك دابا فين وصلتوا؟ شنو من طريق شديتوا؟ شنو بلاصة وصلتوا ليها؟ شنو من طريق شدينا في السياسة ولا فاش؟ ما فهمت. في اطار التحرير، حرب التحرير ديالكم فين وصلتوا؟ حرب التحرير من 6 نوفمبر 2020، بداية الحرب الثانية اللي كان وقف إطلاق النار 1993، العودة 1900 واش؟ 91. 91، d'accord. نعم. ورجعت الحرب في 2020 بالضبط، شهر 11. نوفمبر. نعم. ان شاء الله. واخا، دابا اش بغيت تعرفي؟ انا بغيت نعرف فين وصلتوا. نكمل لك الاسئله، انا اللي بغيت نسولك بريك. مرحبا. بالنسبة قلت لك على قسمتوها مع موريتانيا، وعلاه لم تخوضوا أي حرب مع موريتانيا للمطالبة بالأراضي، وعلاه قبل ذلك لم تخوضوا أي حرب. ما عجبكش قالب، غنقول لك قويلب. لا. اختاري. قبل ذلك لماذا لا تعلنون حرب على إسبانيا، ولماذا لم نرى أي جندي مغربي يموت من أجل الصحراء ضد الاستعمار الإسباني؟ لماذا؟ باش ما نطيحوش في القالب. زيد. لا، هذا ما تقول لنا القالب ولا مو القالب. أنت عندك أرض لك محتلها إنسان معين أو دولة معينة، ما تقيسها تحارب من أجلها. يعني لا تسوى عندك انت ارضك انك تخوض حرب من اجلها. دابا حنا ارضنا خدامين فيها بالقوالب. يعني انتم لا، اللي يخدم بالقوالب لا حد سارق، يعني انتم غير سارقين. سارق. سارق سارق، اش تقولوا لهم؟ شفار شفار. لا حد من يعود سارق هو اللي يعود يخدم بالقوالب. D'accord، دابا شنو بغيتو تاخذوا هاد الارض؟ بغيتوها بغيتوها. وبالنسبة للسؤال الثاني، علاه بغيتوها الارض؟ بغيتوها نتوما؟ حنا ما بغيناها، حنا لينا نقبضوها، ما طالبينكم عليها. ما بغيتوهاش؟ باغينها بعد ولي ما بغيناها. ايوا جيو ليها. لا اسمعني، علاه الوزير الخارجية اختي من الصحراء علاش ما تجيوش ليها؟ مرحبا بكم، مرحبا. لا انت قالها سابقك، قالها الملك، ملكك سابقك قالها وطلب منا العودة وعطاهم كارطيات وعطاهم. اش بغى عوده؟ طلب من الصحراويين العودة إلى أرض الوطن، وقال إن الوطن غفور رحيم، وعطاهم تعويضات وعطاهم معاشات. يعني الصحراويين الآن في المناطق المحتلة في مدينة العيون، جميع الصحراويين يتقاضون رواتب من غير شغل. إذا أنت كمغربي حر ناقش، تكلم، علاه ياك أنتم كلكم مغاربة. دابا انت دابا دار لك القلب، هما داخلين هنا عايشين بخير وانت جالسة تما. اذا انا راني عايشه هون وماني عايشه بخير، انت اللي مغربي اصلا. يعني انت تقول عنك مغربي وان الصحراء مغربية والصحراويين مغاربة. ماشي انا اللي كنقولها، هما اللي تيقولوها. اذا هما اللي كيقولوها، انت كمغربي موافق انهم يعودوا عايشين افضل منك؟ مرحبا بهم في بلادهم. لا بلادهم، علاه حتى انت ما تقبض كارطيه في بلادك؟ علاش غناخذ كارطيه وانا بخير؟ لا كاينين مغاربة الان ما هم بخير، لا كنت انت بخير واحد ثاني ما هو بخير. الصحراء الله يرضي عليك، دابا انت بغيتي كارطه. انا ما عيني في كارطيه، كنت بغيت كارطيه ما نعود كاع عمرك من ما يعود كاع عمرك بويا من العيون في 75. لا بغيتي الكارطه نعطيوك الكارطه، ما كاينش المشكل. الكارطيات نحنا ما يشرونا ولا يشرينا مال الدنيا، نحنا احرار. دابا انت جالسة مزيان، جالسة مزيانه مرتاحة تما؟ الحمد لله مرتاحين. بلا كارطه. نرتاح والله ما نرتاحوا، نحن عندنا شيء اسمه الكرامة، نحن ما يقد حد يشرينا بكارطيه. سمعت؟ مزيان مزيان، داكشي اللي بغينا. اذا كنتو نتوما والله دوك الخونة اللي هما منا، نحن نعترف انهم ابناء جلدتنا، ولاد عمنا وصحراويين، وبايعين وجاهم المغرب، وبايعين دم الشهداء، وبايعين القضية، ويسترزقون على معاناة الناس في المخيمات. واجي اختي مرحبا بك، انت مالك؟ لا لا، نحن لا نسترزق على مشاكل الناس. اجي غير اجي غير اجي، مرحبا بك. لا شوف، انتم في المغرب نعرف ان هذا الشيء بالنسبة لكم شيء عادي، ان القوي يسترزق على الضعيف، وتمشي واحد يمشي يعيش في المخيمات 40 سنة، وتجي نتايا شدوها كبار تقول له انا راني صحراوي الصحراء مغربية، يلا عطية كارطيه وعطية الدار وعطية الوته وعطية الفيزا. واش حسيتي بقى فيك الحال؟ لا كيفاش بقى فيا الحال؟ ما فهمت من ناحية. حنا عطيناهم الكارطيات، اش فيهم؟ الله يسهل عليهم. بغيتي نعطيوك انت شي كارطه اجي هنا مرحبا بك. يا أخي انا الكارطيه قلت لك عني، انا الكارطيه ما عيني فيها. انا الكارطيه لو كنت بغيتها نعود مشيت دخلت على الوزارة اللي دايرينها فم وزارة العائدين يقولوا لها في المغرب العايدين، كاين واحد الجمعية معينة او هي وزارة. كاين هادشي. قطعوا الميكرو الاخوان، خليو السيدة تهضر الله يرضي عليكم. مومو خلينا مومو قطع الميكرو بلاتي. اختي سمحي لي من الصحراء الله يرضي عليك. ايه والله مرحبا. بلاتي انا راه مش عارف شدو هذا. مومو مومو كيسمعناش السي مومو، غادي ننزلو السي مومو. اسمح لي تفضلي اختي. قلتي لي دابا الكارطه فين غتاخذيها من وزارتاش؟ ما هي وزارة، أنا لا أعرف صراحة كانها وزارة والله. المهم لجنة مكلفة بالعايدين، يعطوهم الكارطيات ويعطوهم المناطق المحتلة في الصحراء، العيون الداخلة وبوجدور. واش ديالكم ولا ديال الجماعة تندوف ولا ديال المملكة المغربية؟ لا مغاربة هذوك مستوطنين حتى هم. مغاربة. دابا انت فين بقى فيك الحال؟ دابا فين بغيت نفهم انا، واش ما بغيتي الكارطه ولا ما بغيتيهاش؟ انا ما بغيت الكارطه، بغيت الترابي ارضنا. اجي اختي مرحبا بك، اجي خودي. ايوا هي غادي تمرقوا منها نتوما. كيف لا نخويوها حنا؟ بغيتي نمشيو؟ هي اللي تمشوا ان شاء الله الا رادها مولانا. واجيو نمشيو حنا. لا لا مرحبا بك. لا، شوف شوف، ناقشني بموضوعية. انا كنناقشك، واش انا كنتفلى عليك؟ راه كنناقشك بموضوعيه. انت تتهرب من الاستيلاء. من تهرب من الصحراء. اجي انا نخوي الارض، غير اجي، مرحبا بك. ايوا خلاص، رانا جايين صافي، ان شاء الله غدا رانا جايين. وفين وصلتوا؟ غدا غدا ان شاء الله نركبوا نجوكم. مرحبا بكم اختي. ايوا انت لا، هذا الدور يعني نقاش عقيم، راه عندنا مرقو. لا، ناقشني، انت تعرف انك خالقين طريق مغاربة في الصحراء مستوطنين، الا مرقت انت ما اللي مرقوا هما، يعني هم بالنسبة لهم اجي اجي خذوهم. هما بالنسبة لهم ان الملك محمد السادس هو رسول من السماء، يعني وكلامه قران، يقول لك اذا قالها الملك يعني راه ما فوقها. لان لا، يعني لا اعرف انا كيفاش نتوما ما تقدوا تنتقدوا، يعني مجرد انتقاد. ننتقدوه؟ هو عطينا كارطيات، علاش غنتقدوه؟ واش انا مسطي؟ مفرق عنا الكارطيات وننتقدوه؟ لا، صنت، انت دريك الملك الا قال لك سير ترصف في النار تقول لا راه صافي قالها الملك. انا الملك الا قال لي كل دواء الفيران دابا ناكلو. واش قمة العبودية فيك؟ كنحترمو بالعكس با، واش با ما نحترمش با؟ لا، بوك في القران الكريم اذا كنت مسلم قال الله. القران اش قال لي؟ القران اش قال لي؟ نطيع با ولا ما نطيعوش؟ طيعوا يا غير الا دعاك الشرك مولانا ما تطيعوا. وعلى مالها شرب دواء الفيران شرك؟ هي غير التطبيع مع اسرائيل ودعم اسرائيل ضد الفلسطينيين شرك وكافر، ويحكم بما لم ينزل به الله. اجي قولي لي اجي بدلي هذا الشيء، اجي هضري معاه، سيري عنده. انا ما معاه، انا خباري منه، انا مو مالكي، مالكك انت. صافي، ودابا علاش كدوي عليه؟ ايوا صافي، انا قلت لك لا انك انت عبد، وعفوا على هذه الكلمة. انا لا نادني هاني، انا عبد اختي، مرحبا. ايوا خلاص صافي، اذا كنت انت ماشي عبده. لا الحمد لله، نحن عايشه بخير، عايشه بخير. شوف، نحن ما يحكم علينا حد، نحن عايشه بخير. رئيسنا غالي تجبروا كاع في الخيمتين. قول لي عايشه بخير. مسكين يا ولا مزال حامدينك. درويش اختي الله يحفظك. وشوف انا غنرحب بك، سمحوا لنا الاخوان، والله الا غير سمحوا لنا هاد الاخوان اللي خليتهم كيساينوا، راه اختنا هذه مسكينه. دابا قولي لي واش بغيتي نصيفطوا لك تجي؟ منين اللي تصيفطوا لي نجي منين؟ تجي من الجماعة لهنا. ماني جاية من المخيم، اذا تمروا نتوما ان شاء الله. عافاك الله يحفظك. ايوا صافي ان شاء الله، راني قلت لك عندنا غدا جايين ان شاء الله. مرحبا بكم اختي. غتجيو كاملين ولا غتجيو مفرقين؟ كاملين ان شاء الله، ولا نجو ولا ندخلوا للمغرب. سمعت وحنا كاع عندنا مغاربة وما طاريشي، والمغرب والملك عشان بان. الشيء هذا هو انجاز، برافو ملي وليتو تقولوا حاشا الملك. لا هذا الشيء زين عندك انت شاك. والله الا شوف، هذا هو اللي بغيت نختمها باختي بها معك، هو انك تقولي عاش الملك وتبارك الله عليك من الصحراء. شحال في عمرك اختي؟ شحال؟ انا في عمري 34 سنة، وعاش الملك انا الا قلتها مولي عيش. انا شوف، انا غير ملي قلتيها، شوفي غير ملي قلتيها من الجماعة ومن الولاية، سلمي لي عليا، سلمي عليهم فردا فردا. كتعرفي السي بن بطوش؟ تعرفيه لا؟ مبلغ ان شاء الله، ندور نسلم عليهم. شكرا اختي بنت صافي. سلم حتى انت على الملك، مشي نقر عليه وسلم عليه، قول راه سلمت عليك من الصحراء. ان شاء الله اختي، الله يحفظك. ايوا يلا. ولا لك بالسبليونيه buenas noches. Buenas noches. Noches. صباح على خير اختي. يلا مرحبا. مرحبا اخويا، مرحبا مرحبا لاله. السي فهمي تفضل اخويا فهمي. السلام عليكم. تحياتي. اهلا سي رضوان، بخير خويا. مرحبا اخي، مرحبا مرحبا. الله يبارك فيك. مرحبا سي رضوان، ما لاحظتي كيفاش ختمتي مع السيدة الصحراوية؟ هذا دليل على انهم مساكن مغرر بهم. اي راه داكشي مسكينه، حنا قلنا لها كارطيه مرحبا بك، نعطيك جوج كارطيات كاع. شي في الاخر كيفاش ختمات، يعني ما كرهوش يرجعوا. يعني راه غير محبوسين مساكن. نعم. المهم الموضوع اللي جيت نتكلم عليه، يعني السؤال ديالك على السفير، التصريح ديال السفير ياك؟ لاش من تصريح حتى انت؟ وماشي سفير، هو الوزير الاول. وزير التصريح ديال الوزير يعني. شوف، جواب واضح. الجزائر عندها عقده المغرب. يعني tout simplement. والجزائر عندها مشكل الهويه. وهذا ماشي كلامي انا، هذا كلام ديال وزير سابق جزائري ومفكر اللي هو بوكروح، قال ان الجزائر تايهه، وقال ان الجزائر ce sont des clandestins de l'histoire. هذا مسؤول جزائري. الجزائر عندها مشكل هوية وعندها مشكل تاريخ، والخطا اللي داروا الجزائريين هما انهم باغيين ينافسوا المغاربة في التاريخ. وبوخروبه اللي هو بومدين سبق نصحهم، قال لهم ما تاخذوش حرب تاريخية مع المغرب، راكم خاسرين فيها. هذا بومدين وتصريح يعني مسجل، فهمتي؟ المشكل ديال الجزائريين، باش نختم انا، كاين عندي الحل. الا بغاو انهم يكون عندهم تاريخ، على الاقل كانوا يصرحوا بان التاريخ المغربي نحن مشتركين فيه، كانوا يخرجوا من هذا المشكل. المشكل دابا الوحيد اللي عندهم، لان c'est trop tard، المشكل الوحيد اللي عندهم هما دابا الان باش يولي عندهم تاريخ، انا ادعوهم الى البيعة ويبايعوا محمد السادس tout simplement، ويصبح عندهم تاريخ. والسلام عليكم. تبارك الله عليك، شكرا بزاف، تحياتي اخويا، تحياتي. الامارتينا، مرحبا اخويا، مرحبا. سي محسن، واش معنا ولا مازال مشيتي؟ السلام عليكم. مع مارتينا، تفضل اخويا لا مارتينا. معليكش اخويا، بخير؟ الله يحفظك حبيبي، مرحبا بك اخويا، مرحبا. والله يا العزيز راه نقول لك واش الخلافات اللي بين الجزائر والمغرب؟ ما كاينش مشكل. ها؟ ما كاينش مشكل، عندنا شي خلاف أنا وياك؟ خلافات ما بين الدولتين، ما بين ما الدولة كاينش. المغربية والدولة الجزائرية. ما عندناش المشكل انا وياك، انت عندك مشكل معايا؟ كاين مشاكل. شنو مشكلتك معايا؟ عباك راح نقول لك حاجة برك. قول لي اخويا، قول لي. عباك اللي كاين خلاف، حنا على قافلين الحدود وعلى قافلين الدنيا دي بكل على واه. علاش اخويا، علاش؟ لأنكم أنتم طبعتم مع ابن صهيون. ايه، ما نسواوش، ما نسواوش، ما نسواوش. هكا. اه، ليش؟ نتوما شغل بانت لكم واحد الزيك على وقفلوا الجزائريين الحدود على واه. ايه، زيد شي حاجة اخويا. اطرح سؤالك. طرح سؤالي، واخا ما تقاطعنيش لا طرحت سؤالي. ما نقاطعكش في راحتك. فاش انت خويا. مرحبا اخويا، فاش الدولة الجزائرية في الاقتصاد ديالها مثلا احسن من المغرب؟ فهو فاش انت احسن مني؟ فهو حنا احسن منكم. لا، غير انت دابا وانا، انت فاش احسن مني انا؟ شرف. على الميكرو. احنا ما عندناش احسن من بعضنا. ماشي زوين. انت واش عندك على حتى احسن منك؟ تا عينك عندك عينين، عندك فمك، وانا عندي عينيا عندي فم، واحد ما احسن من خوه. ولكن الوزير خلقنا ديالك ربي بكل الوزير خلقنا ديالك ربي الوزير. خلقنا ربي بكل سواسية. والاخ قبيل قال لك عندهم شك في حنا صاحبي، شنو نقول لك حاجه، حنا نهار دخلت علينا فرنسا حنا حاربنا عليها البلاد، حنا حاربنا عليها وماتوا شهداء، عطيني شي ماتوا حرب. رجاله. شي تبارك الله، الله يرحمهم، سميت شي حرب الله يحفظك. حنا الجزائريين، هاد الجزائريين ما كانش حرب ما فاتش عليها. اعطيني غير سميه شي وحده نقلب عليها نستافد شوية، انا راه عزيز عليا نبحث نقلب شوية. حنا حاربنا اليهود اللي طبعتوا معاهم نتوما وربحناهم. برافو، سميت الحرب، سميت. واللي خنتو نتوما العرب. ما نسواوش، ما انتم نصلحوش. كمغاربه، ما نصلحوش. انتم كمغاربه خنتو العرب. ما نصلحوش، ما نصلحوش، ما نسواوش. انتم جبتوا اليهود وحطيتوهم قدام الحدود الجزائرية. ما نسواوش، خايبين. خايبين، ايه. خايبين. نتوما اصلا في حد ذاتكم خونه. اسمحوا لنا، اسمحوا لنا اخويا، اسمحوا لنا، اسمحوا لنا. واخا مسامح كريم، ربي يسامحكم. الله يحفظك اللي ديروا فيه. الله يحفظك اخويا، شكرا شكرا اخي، تصبح على خير اخويا، تصبح على خير. مينا مرحبا. مينا السلام عليكم، شكرا رضوان، لاباس؟ الله يحفظك اخويا. بخير اخويا. بخير اخويا. كان خاصك على القميص الاحمر اللي لابس تزيد فيه واحد النجمة خضراء وتكون جبتيها هي هذيك. هنايا oui c'est vrai c'est vrai، فهمتي. مرة اخرى ان شاء الله. oui alors السؤال هو السؤال اليوم، السؤال هو علاش حنا حاسدينهم؟ حيت قالها الوزير ديالهم الاول، فاش نقدروا نحسدوهم مثلا؟ oui سمعتو، بقيت كنفكر شحال لقيت واحد الحاجة كاينه مثلا، واحد الحاجة عرفتي اشنا هي يا رضوان؟ شنو هي؟ هي النفس، هي النفس طويل على واحد القضية، الملف الوحيد والاوحد اللي خدم. عندك اختي مشكل اختي مينا، انترنت. oui دابا يا ربي، دابا مزيان، يلا يا ربي يا ربي، يلا تفضلي ماشي مشكل. يا ربي قلت لك النفس طويل. مرحبا. اي النفس طويل، ملف وحيد واوحد خدامين عليه 48 عام واكثر من 48 عام وباقي ما بغاوش، ورصدوا ليه كل اللي عندهم من هذا الاموال ديال الدولة والجهد، وما خلاو ما داروا، وما ما عمرهم غيحلموا يوصلوا للهدف ديالهم في هذا الملف. راك عرفتي الملف اللي بغيتي نقولوا؟ كلشي عارفينه، كلشي عارفو الدنيا يعني. ملف واحد اوحد وهدف واحد واوحد هو تقسيم المغرب واضعاف المغرب. نعم. و48 سنة وهما كل عام يكرروا القسم، كل عام يكرروا القسم، وهذا العام شناهم كرروا القسم 100,000 مرة في شهر واحد. بغيت نعطيهم النقلة باش ينجحوا، نقدر نعطيهم النقلة؟ ما كاينش المشكل. النقلة باش ينجحوا، النقلة باش ينجحوا. افرقي على الكسالى الدنيا هانيه. نعطيها لهم، يلا بين بسكات، ما سمعني حتى واحد. نقول لهم ليس الفتى من يقول كان أبي. صافي. كتسمعني خويا رضوان؟ سمعتك. حيت دابا خفت من الصوت يكون قطع ما كتسمعونيش. بغيت نقول لكم عاد دابا سمعت واحد الاغنية ديال الغيوان كيقول فيها باطمه، كيقول فيها باطمه قولوا له لو كان يلها في عيبو ينسانا، الحدبه في ظهر الجمل والهاتو تلهيه، وإلا طل الصح على الكذوب يفضح ماليه، والحال الحال يهدي الحال اللي ما فيه حال يدبال. oui نعم. لا ماشي غير لا سمعتها السي فاهم حل الميكرو، قلت له يسد الميكرو، احنا غنجيو عند السي فاهم. مرحبا ان شاء الله. oui لو عاد كبير الفم، لو عاد كبير الفم، لو عاد كبير الفم، لو نصدو يهضر مورانا يقطع فينا صواصلو وعيبو ناسيه، قولوا له لو كان يلها في عيبو ينسانا، الحبة في ظهر الجمل والهاتو تلهيه. وامسيه سعيدة و bonne continuation، الله يرضي عليكم. يلا السلام عليكم، شكرا خويا. شكرا بزاف، شكرا سي فهيم. الا كان مفاهيم ميكرو ناخذ السي بيل ومن بعد منه السي امير والسي فهيم، الله يرضي عليك. OK تفضل، قطع الميكرو الله يرضي على خويا. بيل مرحبا خويا. مرحبا خويا رضوان، تحياتي اخويا. دائما خويا منور، والله ربي يحفظ لك ويخليك الابتسامة هذه دائما على وجهك. الله يحفظك الله يحفظك. وانا واحد جزائري نحسدك على قيمتك الثابتة، انه ما نسقتش كيما المؤثرين الثانيين اللي راهم فاتحين منصات ويتسابوا في بعضهم. وانا من المنصة هذه نقول لهم الله يخليكم ضحك علينا، هذا واش نقول لك. حاجة ثانية يخليهم ضحك علينا، يعني يخليهم كيما راهم ويقوي شيطانهم ان شاء الله. لا خويا، غير ما يكونوش مغاربة ويتفاهموا. لا، مغاربه ومؤثرين وكانوا جايبينها. بين النميمة حرام صح. اخويا. النميمة حرام. ماشي نميمة اخويا، mais راهم بان ال niveau تاعهم، بانوا بلي يتكركروا. النميمة حرام، النميمة حرام، الله يرضي عليك. المهم الله يقوي شيطانهم، هذا واش نقول لك. قول دعي مع عباد الله بالهداية صاحبي. تفضل اخويا، تفضل. ما يهديهمش ربي، يديهم ان شاء الله، بان المستوى تاعهم. الله يهديهم، الا كانوا غير مغاربة الله يهديهم، الله يجمع بين قلوبهم يا ربي، اللهم امين يا ربي، تسالي المشاكل ديالهم. هما كانوا يسبوا فينا، كانوا يسبوا فينا ولاو يسبوا بينات بعضهم، بان المستوى تاعهم وتربيتهم. اسمع، الا كانوا عرب ومسلمين حتى هما الله يهديهم، الله يجمع القلوب ديالهم. شوف، عرب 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 عرب، بصح مسلمين لا لا خويا، parce que راهم يبكوا مع اسرائيل، راهم يبكوا مع اسرائيل، مش من العرب، مش من المسلمين. الله يسترنا والله. المهم خويا، انا انت والله غير نبغيك عند ربي، والله غير نحبك، والله غير انسان محترم، وربي يخلي لك الابتسامة تاعك. والحاجة اللي نشهدها لك، jamais سبيت الجزائر، تهدر يعني بطريقة مسمومه، يعني بواحد الطريقة هكا تمر كيما نقولوا احنا السم في العسل، دس السم في العسل، راك فاهمني. بصح يبقى شغل تبقى الابتسامة تاعك هذيك، وان شاء الله تكون نواياك طيبه. ان شاء الله. هذا واش نقول خويا. قول لي علاش نحسدك اخويا؟ حيت الوزير ديالك قال غنحسدك، انا حاسدك. تحسد اباك فاش تحسد؟ فاش الحاجة الوحيدة اللي تقدر تحسدني فيها، ما نحكي لا على اقتصاد ولا على سياسة ولا تحسدني على الموقف تاعي الثابت. الجزائريين موقف تاعهم ثابت، ما كاش اللي يكسرهم. الخبز والماء، الخبز والماء والنيف في السماء، هذه مقولة معروفة اخويا. وين نروحوا الخبز والماء والنيف في السماء. حنا ما كاين اللي ذلنا، ما كاين اللي يكسرنا، ما كاين اللي يعصرنا. والحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. بالنسبة لكم انتم المغرب، يعني على مر التاريخ دائما يكون عندكم دائما ما كنزيدوا معاها تاي والسكر، حنا الماء كنزيدوا معاها تاي والسكر. داخله، لا لا، داخله في الكاريزما، ما تقدروش، ما والله ما بالك. ربي ان شاء الله ينحي لكم الخوف هذاك اللي داخل قلوبكم، هذا ما كان. امين اخويا، امين، امين اخويا. ربي ان شاء الله ينحي لكم الخوف. وبالنسبة لخوتي المغاربة الاحرار، على بالي بلي والله غير يساندوا القضية الفلسطينيه. فوت المغاربه، فوت المغاربه. والناس، اسمح لي، والله ما نخليها في قلبي. والناس، لا لا، والناس اللي راهم يتباكاو مع اسرائيل، الناس اللي راهم يتباكاو مع اسرائيل وردوا موتى، وردوا الاسرائيليين موتى والاخرين ارهاب، والله غير شيء يعني. اخويا، قول لي خويا. النميمة صاحبي. ماشي نميمه، علاش نميمة خويا؟ كلمة حق. نميمه. كلمة حق خويا، كلمة حق خويا. كيفاش انت اللي دافع على ارضه يولي، اللي دافع على ارضه يولي ارهابي، واللي قتل في خوك المسلم يولي هذاك الانسان راه يدافع على حقه؟ كيفاش تقلب الامور؟ يعني كيفاش تتضامن مع اسرائيلي يقتل في خوك المسلم؟ فهمني يعني يرحم، وتحب تدخلها في نفسك. على ذاك اللي في فلسطين خوك انت؟ خويا اللي فلسطين، خويا. وعلاش ما عاونتيش؟ ولا لازم كي نعاونونا نجي نقول لك باللي عاونتو؟ ولا لازم نجي في ال live ونقول لك باللي عاونتو؟ انت راك تحوس في ال live تاعك توصل message انه الجزائريين هما اللي داروا عملية القدس وهما اللي اطروا، والدولة الجزائرية دولة ارهابيه. وهذا شوف الامور هذوما اللي راك حاب انت توصلهم، نحب لا توصلهم. الجزائر، شوف، الجزائر ثابتة وتبقى ثابتة الى يوم الدين. احنا نحن مع القضية الفلسطينيه، نحن مع الفلسطينيين، نحن مع فلسطين ظالمه او مظلومه، وما كاش اللي يكسرنا. متفق معك بيلا، اشرح لي الله يرضي عليك، انا ما تنساش بان انا راه باش نعاونهم، انت امر ما يهمكش. واكبر معاونه، اكبر معاونة اني ما نكونش كيما بعض المغاربة ويلحق بيا الانبطاح، يلحق بيا الانبطاح اني ندافع على اسرائيلي ونرد المسلم اللي دافع على ارضه ارهابي. بيل، نميمه. علاه نميمة خويا؟ علاه نميمه؟ كتعرف الناس في غيبتها صاحبي. يا خويا لا انت ما راكش مغربي، ما راكش تشوف اللايفات، راهم هذوك صحابك صاحب الجراد ماشي ما تجبدليش صاحب انا صاحب الجراد هذاك الجراد. ما راكش مغربي كيما انت ولد. ما هذاك دابا شوف دابا واحد الحاجه، انت مسلم ياك؟ الحمد لله. ومنين يكون معك المسلم الاخر ولا الشخص الاخر، دابا انت انسان مربي عاد تهضر فيه، متفق معايا ولا لا؟ خلاص جيبو عيط له نهضر فيه. دابا بما انه ما كاينش، الا ما هضرتيش، الا هضرتي فيه اش كتسمى؟ جيبو عيط له عيط له يكون شوف اللايفات تاعك مسجله، اللايفات تاعك مسجله خويا، والصباح يعاودوا يشوفوها والله يقوي شيطانهم. اسمع، دابا بما انه كتهضر مع واحد السيد اللي ما كاينش ياك، متفق معايا؟ ما كانش هو، بصح ال live تاعك مسجل صباح يبعثوه له. صاحبي دابا هو واش كاين دابا؟ انا قلت لك ال live تاعك مسجل، غدوه ان شاء الله يريبوندي في ال live. كاين دابا واش خويا رضوان، خويا رضوان، خويا رضوان، خويا رضوان، خويا رضوان، اسمح لي اسمح لي برك، اسمح لي برك بحاجة. ما كيديرش النميمه، لا لا. النميمه، لا لا، اسمح لي، اسمح لي بحاجه، اسمح لي بحاجه، اسمح لي بحاجه، اسمح لي نقول لك كلمه، اسمح لي نقول لك كلمه. اللايفات تاعك مسجله، صباح في live اكس كانوا يتحدثوا انه الجزائريين، واحد طلع في ال live تاع رضوان في الروحي، انت ما كنتش حاضر، داروا النميمة هماله وقال باللي الجزائر هي المسؤوله، هي الانسان هذاك انه هذوك اللي داروا اللي دخلوا في الطائرات هذيك وكذا انهم تدربوا في الجزائر وكذا. وال live هذا انه طلع انسان جزائري وقال عند رضوان في الروحي هذا. ما كانش منها هادشي. يسمى انتم الامر اللي راكم ديروا فيه ممنهج. كيفاش دابا؟ واش كاين جوج حوايج، يا درتيها يا ما درتيهاش. يسمى الامر. اسمع بيل اسمع معايا، درتيها je te tire chapeau، نقول لك هاك انت شيكور كتعترف. انا اللي نديرها، انا اللي نديرها، انا اللي نديرها، انا اللي نديرها. بيل ما تخليش تعصب، الله يحفظك. اسمعنا، راحتك، خذ راحتك. درتيها غنقول لك انت شيكور، الشابو ديالك لانك كتعترف. ما درتيهاش غنقول لك انت ما درتي والو وفيك غير الهضرة والشعارات. صحيح. درتي ولا ما درتيش؟ صحيح. درتي ولا ما درتيش؟ تقدر تعترف انت باللي كاين جنود مغاربة راهم مع الاحتلال الفرنسي، مع الاحتلال الاسرائيلي ويقتلوا في الفلسطينيين. جاوبني، اعترف. جاوبني. راهم رهائن في ايدي المقاومة الفلسطينية، اعترف. بيل غتبقى تخرط عليا دابا، درتي ولا ما علاش نخرط عليك؟ علاش نخرط عليك؟ علاش نخرط؟ اعترف انت، اعترف باللي انت راك تدعم في اسرائيل بالجنود في فلسطين، اعترف. خليني ناخذ اللي فوق منك الله يرضي عليك. علاش ما قدرتش تهضر؟ الاخر فوق منك، لا الاخر فوق منك. علاش ما قدرتش تهضر؟ الاخر فوق منك، خليني ندوز عنده. ما بغيتيش تجاوب. صباح بخير خويا، صباح بخير. صباح على خير اخي، صباح على خير. سي امير مرحبا خويا، مرحبا. الله يسلمك خويا. مرحبا خويا امير، الله يحفظك اخي، مرحبا. الله يسلمك. شوف سي رضوان، انا غادي نجاوبك على السؤال تاعك اللي ربما ما ديش يعني جواب مقنع وصريح. فاش لا نجاوبك. شوف تعرف فاش نحسدكم؟ لان محمد السادس يعني دعا دعوه من الله سبحانه وتعالى ان يكثر حساده. لا غير ان الله بلاتي، شوف بلاتي، محمد السادس نصره الله كنقولوها حنا، انت ضيف عندي في الدار، حنا كنقولوا نصره الله. معليش قلتها انت، معليش قولها محمد السادس نصره الله. معليش نرضي لك خاطرك، نصره الله سيدي، نصره الله ياك. تفضل. لم يستجب له الله في دعوته التي دعاها أن يكثر حساده، وكان يتمنى أن يكون أحد هؤلاء الحساد من بينهم الجزائر، غير أن الجزائر لم. أمير اسمعني، هذه الرغبة تاعو، هذه الرغبة تاعو. خليني نكمل يا رضوان، يا رضوان معليش من بعد. أنا غنخليك تكمل، اسمع ليا، قول لي أي حاجة غتقولها غتعطي لي بالدليل. واش نعم. الجزائر كان يقصد الجزائر ولا لا؟ واش قال الجزائر؟ واش كان يقصد الجزائر ولا لا؟ واش قال الجزائر؟ كما انت فهمت خطاب تاع الوزير الاول انه يقصد المغرب، ايضا الملك كان يقصد، ايضا الملك كان يقصد الجزائر. انا نعطيك الفرق ونعطيك، نخليك تكمل. الملك خليني لما نكمل. والله ما عندي شوف. la batterie غادي يطيح لي، خليني نكمل والله ونصنت لك. خليك تكمل، انا غير باش نعطيك تفضل. غير الفرق. الملك لما تفضل. قالها في الخطاب في 2013 الاخوان ولا 14، المهم كنظن 13، في 2013 لما قالها قال اللهم كثر حسادنا، والحديث الشريف تيقولها. شوف الحديث الشريف الحديث تيقول الشريف يقولها. ايوا ماشي كيقولها. الشريعة الله. المعنى، اسمع المعنى صاحبي، ما تزربش. ما تقولش حديث شريف يقولها. شوف المعنى ديال الحديث الشريف هو هذا، المعنى ديالو باين، هو ما قال لا جيراننا لا عدياننا، قال اللهم كثر حسادنا لكل ذي نعمة بأي حسنة. مناسبة؟ شوف. بأي مناسبة؟ ولكل والدين، الحديث الشريف كيقول لك لكل ذي نعمة حسود. لا لا لا، بأي مناسبة قالها محمد السادس؟ وقالها بمناسبة واحد الخطاب، غير نتفكر الذكرى، مشات لي الذكرى، قالها عادي جدا إنسان. أنا نقول لك دابا الله يكثر الحساد أخي، يا ربي آمين. علاش؟ صح معليش، أنا غادي نقول لك تعرف فاش تحاسدونا؟ تعرف فاش تحاسدونا؟ أنا غنعطيك الفرق ما بين داكشي اللي معليش، قال هو. تجاوز هذه، تجاوز هذه، تجاوز هذه. لا، ما تعرف نقول لك نتجاوزهاش، الله يرضي عليك. لا، لا، اسمع. لا، شوف، لا، السيد دابا ناعس في دارو وانت تهضر فيه بالسوء، لا اخي ما نقبلهاش هذه، الله يرضي عليك، حيت هو ما قالهاش دابا اللي ولكن ايمن، الوزير ديال الاول الجزائري قال لك يحسدونا الجيران. شكون هما جيرانكم نتوما؟ يلا قول لي شكون هما الجيران، الله يرضي عليك. عندنا جيران بزاف، بصح نعرفوا باللي اكبر حاسد لنا من بعد هذو الجيران، انتم ماشي حساد، انتم تحملون ضغينه للجزائر. فرق ما بين الحاسد والذي يحمل الضغينه. انتم تحملوا ضغينه، ضغينه، ضغينه. واش حنا حاسدينكم؟ إيه، اكثر من الحسد الضغينه. علاش غنحسدوكم؟ يلا قول لي. انا نقول لك علاش تحسدونا. شوف، لان قلت لك الدعوة اللي دعاها دابا انت بفمك قلتي بانه ما يقصده الوزير الاول هو داك الشيء اللي فهمتي انت. متفقين؟ اسمع لي، معليش، معليش، متفقين، متفقين. يلا تفضل، يلا ماشي اسمع مشكل، لي. يلا. شوف رضوان، يا رضوان، قلت لك باللي الله ما استجابش للدعوة تاعو، ومن بينها ان الجزائر، عوض ان تحسد المغرب، الجزائر ادارت ظهرها للمغرب تماما وقطعت كل العلاقات، مما عجز عنه المغرب أنه لم يستطع أن يفعل ما فعلته الجزائر، أن يدير ظهرها، وكل الشعب وهو من أمثالك أيضا أن تلتهوا بأموركم الداخلية وتتركون الجزائر مع شأنها الداخلي. هذا هو طبيعة الحسد، وكثرة الكلام واللايفات الموجودة هي أيضا نوع من الحسد ومن الضغينة. عندي ذوك سؤال ليك يا رضوان، عندي سؤال ليك. بحكم اتفاقية الدفاع المشترك، أنتم اليوم مطالبون بالانضمام إلى المشاركة في الحرب التي أعلنتها إسرائيل على الفلسطينيين. هل تكون لكم الجرأة على أن تخرجوا أو ترفضوا أو تلغوا تلك الاتفاقية؟ وإذا بقيتم تحت الاتفاقية فأنتم ملزمون إلى الذهاب إلى فلسطين لمحاربة إخواننا الفلسطين، وأيضا إلى حمل الممرضات كما موجود في الاتفاقية. جاوبني على هذا السؤال. نجاوب خويا. اش من اتفاقية قلت لي هذه؟ اتفاقية الدفاع المشترك. اعطيني الرقم ديالها الله يرضي عليك. هو عند وزير الدفاع تاعكم يعطيك الرقم تاعها. انت راك صحفي وتعرفها. لا. راك تنوز عليا. لا، ماشي. رضوان، لا. ما تهربش من السؤال. عندكم أنا نجاوب. اتفاقية دفاع مشترك ولا ما عندكمش؟ والله تنجاوبك. لا، لا، عندكم اتفاقية دفاع مشترك ولا ما عندكمش؟ أنا ما غنجاوبكش بأهل لا، غنخليك أنت تجاوب لا، على جاوبني راسك. بأهل لا. لا، معليش، معليش، أنا جاوبني غنخليك بأهل أنت لا. أنا ما كنجاوبش بأهل لا، فهمني الله يرضي عليك. أنا أعطيني غير الرقم ديالها إلا كان ما ممكن. نعطيكش الرقم ديالها، أنت صحفي تعرفها. أنت أعطيني صحفي مشهور، معلوم، تعرف كل شيء يا سي رضوان. رضوان، أنا نعرف اتق كل الله. شيء. كنعرف كل شيء، أنا متفق معاك ياك. أيوا سبحان الله، تعرف كل شيء. إيه. إيوا أنا خويا، أنا ما كنعرف حتى شي اتفاقية صنعها المغرب سميتها اتفاقية الدفاع المشترك مع إسرائيل. إلا كنت أنا كتآمن بداك الشيء اللي ماشي كتآمن، كتصدق داك الشيء اللي كنقول وقلتي لي كتعرف كل شيء. الملحق العسكري اللي راه في المغرب شنو يدير؟ دابا اش دخل واش الملحق يدير؟ العسكري؟ اسمع. لا، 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 اسمع، هذيك بناء، اسمح لي، هذيك ما جرت عليه الاتفاقية الدفاع المشترك. هذيك هو من أحد البنود تاع اتفاقية الدفاع المشترك. يا أخي، وهو لا، أنا لا. غنسولك، أنا بشوية بشوية الله يرضي عليك، أنا راه فهمتي على قد الحال الله يرضي عليك سي أمير، أنا راه أمي، سير معايا بشوية. السفارة، ملي كتكون عندك سفارة، متفق معايا؟ مالها السفارة؟ تيكون عندك واحد الملاحق، كيتقال ملاحق كنظن بالعربية، ياك؟ كيكون عندك ملحق ثقافي، ملحق عسكري، ملحق كذا. كاين هادشي ولا ما كاينش؟ ايه هذا شيء موجود. لا هذا خاطئ اتفاقية الدفاع المشترك. واش دابا السفارة تيكون فيها ملحق ثقافي؟ تسمى انتم عندكم يوجد فيها ملحق ثقافي وملحق عسكري. انا مازال ما وصلتش معاك للسفاره، دابا انا وصلت معاك غير سفارة واش كيكون فيها ملحق عسكري؟ يكون فيها. انتم ما عندكم سفارة، تقولوا عندكم مكتب تنسيق، ما عندكم سفارة، تقول باللي مكتب تنسيق، ماشي عندكم سفارة؟ ماشي مكتب تنسيق. ايه واش سفارة؟ مكتب اتصال. إيه مكتب اتصال. est-ce que مكتب اتصال هو سفارة؟ ما الفرق بين السفارة والمكتب الاتصال؟ انت فهمني يا رضوان. ها ولكن ملي غنفهمك ما غاداش تعاود تقول لي مرة اخرى بانه كاين، لان مكتب الاتصال، شوف مكتب الاتصال كان عندكم من التسعينات هو موجود. وقت سديناه؟ سديتوه لمرحلة ما معينة. وقتاش؟ اش من عام؟ اش من عام؟ الا ما خاطنيش الظن يعني في 94 95 96، والله ما نتذكر، في التسعينات. سديناه في 2000. في 2000 صح. 2000 سديناه. donc من 2000 لدابا. على سديتوه؟ ما خلصوش الكرا. صح، وهذا خطره خلصوا الكرا؟ على سدينا. سدينا على ود كانت الانتفاضة باش نفسر لك. والان راهي حرب، الان راهي دماء، على ما سدوش دروك. مزيان، برافو. علاش على ما سدوش؟ هذا هو اللي لازم تظهر به المغرب بانها مع القضية الفلسطينية. مزيان، وليس ضد القضية الفلسطينية. دابا المغرب بالنسبة لك انت ضد القضية الفلسطينية؟ ضد القضية بالموقف اللي راه فيه، ضد القضية. وحتى البيان تاع المملكة يعني شفناه، يعني كيفاش يعني سوى ما بين الجلاد وما بين الضحية. بيان ديال من؟ ديالنا؟ او ديالنا حنا؟ لا ديالكم. من هذا اللي كدوي؟ قراه لي الله يرضي عليك هذا البيان. قراوه لك déjà، اسمح لي، قراوه لك الحصة الماضية ملي كنت داير live، قراوه لك الناس ودخلت معاهم وانا كنت متبع في ال live. ويعني ما غاديش تقتنع، حتى لو كان نقراه لك ما غاديش تقتنع. لا تقنعني، قول لي بانه المغرب هاش دار وهاش دار. قرا لي الله يرضي عليك، قرا لي لك. قراها لك الاخ الجزائري هذه يومين، قراها لك الاخ الجزائري ولا 3 ايام كنت داير live، قراها لك الاخ الجزائري البيان، وطلعوا حتى بعض المغاربة وبغاو يحرفوه، لكن خرجت انت البيان وقريته وقعدت له في نقطة واش تكلم على المدنيين بالاشارة باش نفهمك باللي تبعت ال live تاعك. مزيان، تبعتي ال live. الا كنتي متبع ال live غتكون فهمتي الفرق ما بين البيانين المغربيين الاول والثاني. لا فهمت القالب اللي كنت تكلم عليه، لان انتم دائما تمشوا بالقالب. اش من قلب؟ كما كنت تهضر مع الصحراوية، هذيك الاخت الصحراوية اللي قلت لها قالب، درنا قالب. الصحراوية هذيك سولتني على قضية جاوبتها انا، هذاك سؤال وجاوبتها باللي درتو قالب، انتم دائما تاع قوالب. حنا واعرين. على اللي قال يدير قوالب واعر؟ حنا عندنا اللي يدير قالب هو الجائح، ماشي الواعر، ماشي الانسان الحر. حنا اللي كيدير عباد الله اللي يدير القالب ماشي الحر. حنا عندنا الطحان والجائح اللي يدير قوالب، وما الراجل الحر يدير يعني مواجهة ويكون عنده موقف صريح وموقف ثابت وما يتهربش. واخ حنا اش بغيتي دابا نديرو في المغرب؟ نخرجوا نتواجهوا معاهم؟ مع من تواجه؟ مع من بغيتينا دابا نتواجهوا؟ بغيتي نهزوا الكلاطات ونمشيو؟ وين تمشيو؟ نمشيو ما تنجموش تمشيو، انتم طلع من مثقفين تاعكم الدكاترة تاعكم، قال كلنا صهاينة، قال نحن مع الصهاينة، نحن مع الاسرائيليين، كلنا اسرائيليين. خاصي امين، دابا انت شنو مطلوب منا حنا كمغاربه؟ واش نهزوا الكوابس والفراده ونمشيو؟ لا، له في اموركم وخليكم. الجزائر كبيرة عليكم وبعيدة عليكم وعندها مواقف تبقى وما تشوف. يعني اسمح لي الضعف تاعكم ما تخرجوش في الجزائر. الضعف تاعكم ما تخرجوش عند الجزائر. وخلينا نمشيو. حنا نحسنوا عاونكم، نعرفوكم باللي ما بغيتيناش نمشيو. وين تمشي؟ لفلسطين. ها راه عندك تما 1.5 مليون يهودي تما، عندك 1.5 مليون يهودي تما مغربي، غير هذوك كلهم يحبسوا، غير هذوك كلهم يحبسوا. غادي هذوك اللي تقولوا باللي هذوك مغاربة يهود وعندهم اتصال بالارض المغربية، كلهم يحبسوا. واسي امير، حنا غاديين تمشي. وين تمشي؟ انت تمشي؟ فلسطين. حنا غاديين غنديو الشعب كله المغربي، غتمشي معنا؟ غادي هضر هضره اللي تكون يعني موزونة يا موزونة. هادشي راه ما كنتفلاش فيه، حنا غاديين كاملين مجموعين، غتمشي معنا انت؟ انت في ظنك جزائري ما يروحش؟ واش غتمشي؟ لا لا، في ظنك جزائري ما يروحش؟ غير جاوبني يا سي امير الله يرضي عليك، الله يرحم لك. نمشي بيا بالاهل كل شيء. نمشي سير سبقنا حنا جايين. سير، هذا هو لك ماشي فيه انت، الامر لك ماشي فيه. سير سبقنا حنا جايين امير. لا، انتم عندكم علاقات طيبة معاهم، تنجموا تحبسوا هذه الحرب، وانتم قلتوا درنا تطبيع لاننا نحن كما فتحنا معبر، فتحتوا معبر. انت ما كتحملهمش. سبقني انا جاي، سير سبقني انا جاي. بني عمك انت يسمعوا لك الاول. لا، ودابا انت ما كتحملوش. انت تمهد لي الطريق، انت المغربي المسلم، انت تمهد لي الطريق، انت اللي تمهد لي الطريق. انا عندي معاهم العلاقة زوينة. انت تمهد الطريق. شوف، لان عندك فاميليات تما، عندك اهل تما. ونمشي نضرب خوتي؟ بارك الله فيك. خوتي الفلسطينيين. ما تقدروش شت يعني على بالنا. سير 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 سير. يعني هذا احنا عطيناكم ظهورنا، ولهذا انتم تحسدونا. شفت فاش تحسدونا؟ تحسدونا لان ما عندكمش الشجاعة وما عندكمش الجرأة باش تقولوا لا. انت اللي عندك الشجاعه امير. نخلي كلام الاخوه، ما ناخذش، وكي يكون في live واحد اخر طلعني وتعرفني انا ما نسبش. حنا نتناقشوا خويا بدون ضغينه، وليلة سعيدة. خويا تبارك الله عليك، bonne nuit يا خويا، bonne nuit يا حبيبي. سي فهيم مرحبا خويا، مرحبا سي فهيم. مرحبا خويا رضوان، ça va؟ تحياتي اخويا، مرحبا اخويا. انا متاسف قبيلة كي فتحت المايك، والله انا متاسف. يعني شغل والله كانت ردة الفعل مع الاخت برك عجبتني، تاع هذيك اللي كيما حطت الناس الغيوان على ناس الغيوان، وانا كنت نظن بلي الناس الغيوان يسمعوه الناس غير c'est-à-dire ديال الحشيش، ولكن يظهر لي حتى في الكوزينات وكذا يسمع. هذا هو الشيء. يبقى شوف ناس الغيوان سمع، شوف ناس الغيوان سمعهم الشاب خالد، وناس الغيوان سمعهم بوتفليقه الله يرحمه، وناس الغيوان سمعهم الحسن الثاني، وسمعهم اسمعوهم كاملين، ما كاينش شي واحد ما سمعش ناس الغيوان. راه شوف التراث، الجزائر كلها كانت كتسمع الناس. الشيخ الرميتي كانت كتصنت الناس الغيوان. تفضل. سي زيا ما حضرتش عليها ورده الجزائرية كيما كان عندكم والو. ورده الجزائريه، شوف يا ما تصنتت الناس الغيوان، ورده الجزائرية الله يرحمها ويوسع عليها. لا لا. تفضل تفضل. والقذافي حتى هو، شكرا اللي كتب لي القذافي. كلهم تصنتوا الناس الغيوان. عندك شي مجموعة انت، عندك شي مجموعة موسيقية في الجزائر تصنتوا عليها الناس بحال اللي تصنتوا عليها الناس الغيوان؟ اعطيها لي الله. انت قلت عن الناس الغيوان على الاخت ويظهر لي شعلت، يظهر لي شعلت. فهيم اعطيني. خلينا في الموضوع، خلينا في الموضوع رضوان، راح تحرج روحك. لا لا لا، انا برك جاوبت على الضحك، على التدخل. ما عنديش، عندي ورده الجزائرية كي كان المشرق يرعد وحده، كنتوا في المغرب تقولوا مزية اللي عندنا واحدة من المغرب، c'est-à-dire كاع من المغرب، تونس، الجزائر، مزية كي كانوا الناس ما يسمعوش فيكم، ما يسمعوش بيكم. وكي كنا احنا في حرب، شوف الجزائر، اسمعني مليح، اسمعني مليح. تفضل تفضل. الام ديال الورده الجزائرية منين؟ نعم. منين؟ لبنانيه. منين؟ لبنان. منين؟ لبنان على ما اظن. Donc ما تدويش على ورده الجزائريه. تفضل. ايه. حتى انا درتها لك piège، انا ماشي ساهل، انت وليدي، انت وليدي رضوان في المناقشة جيتك ساهل. لا لا، شوف انا كي قلت لك ناس الغيوان والحشيش déjà تشعلت. لا ما. خلينا، قلت لك ماشي مليح، قعد معايا في الموضوع، راح نتعبك، راح نتعبك. ايه، حتى اني متعب صحاب les commentaires المغاربه. صح. والسؤال تاعك للوزير ما هو؟ والسيد اللي طلع ينتقد الاخت الجزائرية ويقول لك القنصل، ولا لا؟ كمل، تفضل تفضل، نجاوبكم كاع واحد بواحد، تفضل. واخا، واحد، الله يرضي عليك، سير معنا بشويه، احنا راه اميين، انا راه انسان امي، الله يرضي عليك، الله يرحم لك. ما انا وياك كيف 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 كيف. شوف، وما بقاش عندي الماء. الله يسهل عليك، الفرفاره غتخدم عندي. الماء ما بقاش كاع في المغرب، الماء ما بقاش، ماشي غير عندك، كاع في المغرب. تفضل تفضل تفضل. حيت ما عندناش الماء، صبر معايا الله. لا لا، نقصر في هذه، لا لا، ولا غير نقصر خويا رضوان. عارف خويا اللي كاين، عارف اللي كاين. ما نتمناوش لهذه الدرجه، ما نتمناوكمش الماء ما يكونش من باب الانسانية اخي. الله يحفظك اخويا، الله يحفظك، حتى حنا اخويا، حتى حنا. تفضل، السؤال تاعك اللي كان على الوزير، قول لي. الوزير ديالكم الاول سي ايمن قال لك بانه سيدي الجزائر محسوده من الجيران. اولا كنسول بلاتي، شكون الجيران اللي قصد؟ وحنا من الجيران علاش نقدروا مثلا نحسدوكم؟ شكرا. لا لا، انتوما officiel من الجيران، 90% توما، قول لك في وجهك، 90% انتوما. واخا، donc نقولهم دابا الوزير. الحاج، خلينا ندخلوا في الموضوع، خلينا، ولا تحب تكلم نغلق المايك وكي تكمل قول لي، نقول لك على واش. يلا قول لي علاش. حسدونا par exemple على لا السيد في هذا البلاد والشعب هو السيد، على لا سيدي كما تقولوا انتم، لا سيدي اللي تقولوا، احنا نقولوا على لا سيد لهذا البلاد والشعب هو السيد. هذه بزاف، ماشي شويه، باش يفهموها المغاربه. تحسدونا على احنا الشعار تاعنا كاع النظام يقول لك لا سيد لهذا البلاد والشعب هو السيد. هذه وحده على مساحة الجزائر المحددة بالمليمتر. مغاربة ما فهمتوهاش، رضوان فهمها، على المساحة الجزائر المحددة بالمليمتر، اللي كاين دول مازال ما تحددش المساحة تاعها سي رضوان، مازالوا يتفاوضوا. لا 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 لا، ذاك الاسلوب تاع التسفيق لا لا ولا لا، يضربوا بال signal. لا. هم يضربوا مساكن، يضربوا الحارة الحاره، يضربوا بال signal الحاره. روح نزيدك. قول لي يا اخويا، قول لي، قول لي. يعني اذن الاستماع، روح نزيدك عن الشرف، عن الشرف، يحسدون عن الشرف، وسام الشرف. وسام هذا ما يتعلقش هنا يا المغاربه، ما يتعلقش هنا، ما تشوفوش الوسام وما يترفدش كي الكاس. وسام شنو هو الوسام الشرف؟ عن موقف ثابت للجزائر، موقف، نعطيك exemple، موقف على فلسطين، موقف على الصحراء الغربيه، ما يتبدلش. شوف، يقول لك في المواقف تاع الدول، حتى العدو، حتى العدو يعطيك الشرف للمواقف، حتى اسرائيل ما تقدر ما تقولها لكش، بصح تعرف بلي toujours العدو كي يلقى دولة عندها موقف ما تتبدلش يحسب لها الف حساب، والدولة اللي تتزعك منه من هذيك يعتبرها دولة فارغه. هذيك ماشي فارغه، شغل مش عارف كيف نقول لك، هذيك شغل كيما احنا نقولوا لك حاشاك، شغل ما يعتبرهاش كاع، ما يخافهاش، ما يخافهاش. بلاتي بلاتي، وكلب كدير له، كيفاش كدير له؟ اه. هذا راه ماشي كلب. نعم، واش قلت لي؟ ما سمحتكش، راح عاود لي، عاودي نجاوبك. الكلب؟ الكلب كيفاش كدير الكلب؟ هذه نتوما تعرفوها مليح نتوما المغاربه. لا، كيفاش كديروا ليها؟ كيفاش؟ حيت انا كانوا عندي كلاب مربيهم. لا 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 لا، نتوما عند اسمع، صلي عندي. بالمعقول، فاهم، بالمعقول. تفضل تفضل. بصح كنهضر ماشي كيما اللي سمحتها. لا والله الا je suis sérieux. سقسي صحاب النظام تاعكم يعرفوا كيف يديروا الكلاب. كلشي مربي الكلاب، شوف. مربي الكلاب بزاف في المغرب. الحمد لله، شوف كندريسيهم. على مدريسين، راكم باينين، شو les commentaires، مدريسين البنيه، في البنيه، حتى في البنية الذهنيه. فاهم، غنعتذر منك. لا. ونقول انت كلب، اسمح لي، ما تهضرش لي على صحاب les commentaires، هادو بشر. هنا تقبتي الورقه، نزل، هادو ناس يعلقون باش تسب لي عباد الله. الا حنا كنهضروا على الكلاب، les chiens، بصح نيت. سام، مرحبا سام. السلام عليكم سي رضوان. السلام اخويا، مرحبا بك اخي. تحياتي ليك. تحياتي. ابتسامة. الطاقة الايجابية. تبارك الله عليك. اللوين الخضر البارح كان واعر. حتى الحميمر زوين، حتى الحميمر زوين. هو مزيان. المهم ال drapeau marocain تماك مزيان. تحياتي. السؤال ديال هاد الناس هو ديال الوزير الاول الجزائري. واش اسمح لي ما سمعتش الفيديو ديالو، ما شفتوش. قال سيدي قبيلة، قال لك بانه الجزائر شكرا عندها جيران يحسدونها. جيران يحسدون الجزائر القوة الضاربة. علاش غادي نحسدوها السي رضوان؟ على الطوابير او على الفشل في الدخول ديال البريكس، ولا على منع التظاهرات، تظاهرات الشعب الجزائري من اجل نصرة الشعب الفلسطيني؟ علاش؟ يعني سؤال ما. ولا على داك الاف الحراقه الجزائريين اللي كيهربوا من الجزائر، او على داك الجنرال اللي حرق في الزودياك، يعني هذه واحد جوج سيمانات. ما عرفتش علاش. علاش هي دابا السي رضوان، حنا تنعرفوا حنا داك الانظمة الشمولية وخصوصا العسكرية، هما دائما خصهم يعني ينوموا الشعب ديالهم تقريبا نهار لا يومين ثلاث ايام، خصو يخرجوا لهم شي حاجة، يعني شي مصيبة شي هذا، باش الناس يبقاو لاهين. وهذوك الناس مساكن اللي ما قادرينش يهضروا على حقهم، حتى هما كيهربوا لمنطقه الراحة. خصو تا هو يمشي تماك ويحاول يقنع راسو بان داك الشيء اللي قالوا ليه المسؤولين ديالو راه vrai، راه بصح. دابا بالله عليك، انا والله الا كنضحك دابا كنسمع شحال من الجزائري طلع يعني طلقوا لهم واحد الشائعات هما كيصدقوها بالمناسبة، مع انه في الداخل ديالو راه ما مصدقهاش، ما مقتنعش بها. بحال دابا ان المغاربة بعثوا عسكر قال لك باش يعاونوا الاسرائيليين، هما راه تيامنوا بهذا الخرطي هذا، ولكن ما مقتنعينش به لان كيعرفوا هادشي كذوب، وهذا الشيء كيرضي هذاك الغرور ديالهم وكيرضي هذاك الجبن ديالهم اللي عندهم لداخل، انه علاش المغاربة احسن منهم، علاش المغاربة كيتهموا المغاربة بالتطبيع، والمغاربة خرجوا في مظاهرات ونددوا بهذه المجازر اللي كديرها اسرائيل. هما ما قدروش، رغم انه كيخرطوا عنا دائما بانهم مع فلسطين ظالمه او مظلومة. هذا هو الاشكال فين كاين دابا. الشعب الجزائري السي رضوان هما غلقوا عليهم، سدوا عليهم، سمعتي، والسنوات عديدة قبل ما يكون الانترنت كانوا دائما تيديروا لهم هذاك البروباغندا، مكة تصوار، الجزائر عظمى، كلشي حاسده، نتوما كتعيشوا مزيانين. هما مساكن كانوا كيامنوا بهذا الشيء لانه ما كانش الانترنت، واغلبيه الشعب الجزائري ما قاريش للاسف الشديد، وهذه بالشهادة ديال السي تبون، قال لك راه ما قارينش، رغم انه كان ضارب شي كويس 90%، رغم انه يعني ما كانتش صحيح فاش قالها، ولكن شوف شغلو هذاك سوق يدير لي يبغوا شغلو، لا كان شرب اتاي، ما ماشي شي حاجة، لا عارف صحتو اسيدي. المهم اللي وقع السي رضوان هو قلت كانه فسدوا عليهم مساكن، يعني سنوات ديال الظلام عاشوا فيها وهذاك الشيء. اش وقع عليهم السي رضوان؟ انه بعد هذا كلشي هذا الانغلاق اللي وقع عليهم، وهموهم بانهم قوة، يعني قوة عظمى، انها عقلتي واحد الوقت كانوا تيقولوا انا كبر منك، عاقل على هذه القضية السي رضوان، كانوا تيقول لهم الجزائر هي قاطره التنمية في افريقيا، كيامنوهم. كانوا، وانا في واحد الوقت كانوا كيطلقوا لنا اشاعات حتى في المغرب وكنا كنصدقوها، كانوا تيقول لك حنا كنعتمدوا على الفلاحة في المغرب والجزائر دولة مصنعه. ملي كنبحث ما كانوش كيصنعوا، كانوا كيجيبوا التراكسورات ياك بالموتور ديالو وكل شيء ليه، ولا داك الشاحنات منين؟ من يوغوسلافيا ياك. هذاك الماريشال تيتو، داك الديكتاتور ديال يوغوسلافيا، كان كيعاونهم شوية باش يحركوا حتى هما اليد العاملة ديالهم، ولكن ما كانش كيلقوا لهم التكنولوجيا. كانوا كيجيبوا لهم وكانوا كيركبوا البنوات، كينفخوا الروايد ديالهم، وكانوا كيتيقوا كيصبغوهم وكيديروا فيها داك راه زعما تصنعات في الشرشال او ما عرفت فين هذيك المنطقة ديالهم. كانوا كيصدقوا مساكن هذه الخرافات، رغم ان الجزائر عمرها ما كانت مصنعه. كان عندهم مركب الحجار ديال الصلب صحيح، ولكن ما كانش شي حاجة، يعني ما خسروا عليه ميزانية كبيرة، ولكن بحكم ان الجزائر ما عندهاش اطر كفءه، ماشي حيت ما عندهمش الادمغه، لا عندهم، ولكن محقورين مساكن، تيحرقوا تيخرجوا من البلاد. علاش؟ لان نظام شمولي عسكري، والناس اللي شادين العسكر عندهم ما قارينش. والدليل السي رضوان هو ان حتى عمر الجزائر ما كان عندها قائد الاركان عنده الباك. هذه راه بزاف ديال الناس غالطين فيها. وحتى الرؤساء الوحيد اللي عنده الباك وتيقولوا هو تبون، يعني من بوتفليقه قبل حتى واحد فيهم ما عنده الباك. عنده bac plus 3، عنده bac plus 3 تبون. عنده bac plus 3. تبون، انا قلت لك من غير تبون، يعني قبل من تبون حتى واحد فيهم ما عنده الباك. بوخروبه خارج من ما عندوش حتى الشهادة، ومشاو احتضناتو المخابرات المصرية في تونس وداروا ليه التجنيد عاوتاني من بعد في المغرب. المخابرات المصرية داوه وزوروا ليه الوراق بانه هو راه قرا في جامعه الازهر، هو راه ماشي بامي، ما قاريش بن بالله ما قاريش. يعني الشاد من جديد راه كانوا تيقولوا ما عندوش حتى ال quatrième. القايد صالح اللي مات قائد الاركان اللي فات راه ما عندوش quatrième. هذه دابا بالله عليك واحد قائد الاركان، رغم انه كاين ضباط كبار جزائريين متخرجين يعني من الاكاديمية ديال شرشل militaire، يعني ناس قارين، ولكن ما غيخلوهمش. يعني الجزائر قلت لك البارح، الجزائر كتبقى كيان وظيفي تابع فرنسا، عنده مهمة وحده انه شمال افريقيا عمر ما تكون فيه واحد الوحدة مغاربيه ولا قوة في هذه المنطقة ديال شمال افريقيا اللي تقدر تنافس فرنسا، او يعني هادشي معروف كلشي تيعرفو. اللي ما كيعرفوش واللي عارفو ما قادرش يستوعبو لانه خايف هو الشعب الجزائري. هو اللي ما دير واحد الحاجة اخي، اسمح لي الا طلعت عليك السي رضوان، اسمح لنا بزاف. قلت لك على هاد القضية ديال الشعب الجزائري مساكن فاش بداو كيكذبوا عليه وداروا عليه داك الانغلاق، هو بسال على الطعم ديال انه فعلا راه قوة وراه الجزائر محسوده من الجيران، وهادشي راه داخل في بروباغندا، محسوده يعني من ان اسرائيل كتامر عليهم. دابا حنا المغاربة من ولينا كنقولوا لهم نتوما علاش بلد نفطي وديال الغاز وعندكم ثروات كبيرة وما علاش ما كتعيشوش بحال الخليجيين؟ اش ولاو كيقولوا دابا؟ تيقول لك لا حنا ما طبعناش، هذاك الشيء علاش القوى الامبرياليه خلاتنا كنعيشوا في هذا الفقر. ايوا راه المشكل راه القوى الامبرياليه تتآمر على الجميع، على حنا المغرب ما مأمراش علينا حنا فرنسا اللي قوى امبرياليه هي واسبانيا وخلاتنا ديال الجزائريين، ولكن لا ماشي ربنا يدينا رغم حرب الاستنزاف اللي داروا لنا القوى الاستعمارية واستعملوا البيادق ديالهم ديال الكابرانات ديال الجزائر، ولكن مع ذلك ما ربعناش يدينا، ما عندناش غاز والبترول وخدمنا على راسنا. تحياتي لك، الله يحفظك السي رضوان، ودائما الابتسامة، الله يحفظك، شكرا، بارك الله فيك. تحياتي الاخوان. غادي غنحبسوا واحد شي شوية donc حيت je pense كاين un signal، غتحاولوا ديروا دوك les j'aime، كليكيو مزيان على les j'aime الله يرضي عليكم، et les partages باش نفوتوا هذه المسالة ديال هذا le signal هذا. ما عرفتش علاش زعما ناقشوا عادي جدا. واحد الحقيقة كتوجعهم السي رضوان، انا غننزل وغنكبس راه على قبل يديروا هادشي. شكرا. ولكن اللي في ال guest ما يديروش les j'aime، ما ديروش هما في ال guest. سدوا المايك، لا سدوا المايك عندهم الحق، ماشي مشكل، لا سدوا المايك. الا سدوا المايك OK. لا سدوا المايك ماشي مشكل، راه نزل الله. يلا سير، تبارك الله عليك خويا. ندير واحد شي شوية ديال les j'aime الاخوان، واحد 10 ديال les secondes، 10 ديال الثواني. J'aime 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 partage، تكبيسات كما كيقولوا، التكبيسات باللغة العربية، تكبيسات نوصلوا لواحد 200,000، 178,000. يلا الاخوان وانا نرجع عندكم. 180,000 ويلي 900 والصرف، يلا 180,000. يلا الاخوان وصلوا ل 200,000 ونبداو وناخذ السي خالد من بعد. الله على بركة الله، الحمد لله. Donc الاخوان نبقاو في الموضوع ديالنا، الموضوع ديالنا ديال تصريح الوزير الاول الجزائري وهذه المسالة ديال الحسد. قال لك بانه الجزائر حددنا وقت المداخلة، السيد اللي كان قبلنا بدا 9 دقائق. صافي OK اسمح لينا اخي عز الدين، اصبر معنا الله يرضي عليك، الله يسهل عليك. نوصلوا ل 200,000 الاخوان. يلا على بركة الله، غنعطيكم اسيدي 2 دقائق لواحد. يلا السي خالد تفضل. ياك سيدي رضوان تفضل. عندي مرحبا. دقيق. مساء الخير اسيدي، مساء الخير، مساء الخير، مساء الخير اسيدي، وتكونوا على خير ان شاء الله كاملين. خويا غير باش نختصر الامور ما نطولوش بزاف، كاين واحد المشكل، واحد المرض سميتو مرض العظمة. هذاك المرض مرض خطير، هذاك المرض خطير، وما تستناش شي جزائري اللي غادي يقول لك المغرب احسن من سميتو، ولا ولو يكون عارفها في نفسيا في الداخل ديالو ما غاديش يقرب بها هذه. واللي كيبرد على راسو شوية كيدخل لك في واحد، ولكن ديك ولكن ديما كاينه، هذه نتجاوزوها اسيدي. حنا غندخلوا في سميتو وغادي تفهمني القصد ديالي شنو هو. هاد الجنرالات اللي كاينين غادي نقارنوهم بديالنا حنا، غير مقارنة بسيطة، راه كيبانوا ليا ديالهم كلهم واعرين، كلهم معلمين 80 سنة الفوق مع داك الشيء في المستوى على وديالنا حنا هما اللي تيحرقوا في البوطي اللي ما عمرنا سمعناها كاع في التاريخ ديال الجيوش. غتزيد عليها سيدي السكن اللي بلا ما نهضر عليه، المقابر اللي كنسكنوا فيها حنايا، والكهوف والمجاري وهادشي. شوف اللي غادي يقول لي شي حاجة بالتحدي وبالصور بالفيديو والصوت والصورة، هذه من عندي انا نجيبها. عاد زيد اسيدي الطوابير ديال الزيت والحليب وداك الشيء حتى هو ديالهم، عندهم هما، حنا ما عندناش للاسف، حنا حاسدينهم على هذه الامور. القطار السريع اللي عندهم هما، TGV اللي عندهم حتى حنا حاسدينهم عليهم. سميتو الكره اللي وصلت عندهم هما لواحد المستوى عالي للعالمية، وحنا ما عندناش، غنحسدوهم عليها. البنية التحتية اللي عندنا حنا منهم العمارات والجسور وزيد وطريق السيار داكشي، حنا ما عندناش هادشي، حنا ما كاينش هادشي. الخطابات ديال السيد الرئيس اللي كل خطاب ديالنا حنا كيدير فيه زبلق، يزلق فيها جمل كما تنقولوا. عندنا واحد الاخت ما غاديش نعيبوا فيها كما قلتي، النميمة ما عندناش معاها، هي صوفيا بن ما عندناش حنا هذيك حتى هي غنحسدوهم عليها مع للاسف الشديد. الدولة العربية الاولى اللي فيها العدد ديال المثليين رقم واحد بلا ما العموم. شوف ماشي عيب، انا ما قلتش عيب، ولكن فوتها الله يرحمك الله يسهل عليك. ما قلتش واخا فوتها، نتجاوزوها ماشي. كاينين مع تيتصنتوا مع وليداتهم وراك عارف، فوتوا هاد اللعيبة. راه هاد المسالة عادية، ما قلتش شي حاجة خايبة ولا شي حاجة اللي سميتو عادية. المهم نسحبوها سيدي، نسحبوها سيدي رضوان، حنا ما عندناش مشكل. كاس ديال Coupe d'Afrique اللي عندهم في 25 و Coupe du monde اللي عندهم في 30، حنا تا هما غنحسدوهم عليه. المصانع ديال السيارات اللي عندهم كثيرة وغنحسدوهم عليها، اللي السرعة ديالهم كتجاوز 35 كيلومتر في الساعة غنحسدوهم عليها، راه ديك راه مشكل كبير هذاك. عاد الدخول ديالهم للبريكس حتى هو وكذلك غنحسدوهم عليه. عاد غنحسدوهم على الرئيس ماكرون اللي خرج والوزير الخارجية ديال روسيا اللي خرج كيسب فينا حنايا وما قدرناش نجاوبوه، كيعرق لينا حنا كشعبا ورئاسه وقيادة وعسكرة وكل شيء. الزلزال اللي كاين عندنا، اللي كاين عندهم في البلاد، والبلاد ما فيها لا زلزال لا والو، الزلزال كاين من عند الله هكاك معطي. الجسر اللي عندهم اللي كي دابا كيتصاوب، الجسر اللي شاد من فالونس لمايوركا اللي عندهم، راه هذاك هو حاسدين. عندهم الميناء اللي عندهم في الميناء اللي عندهم ديال طنجه الجزائرية، هذاك اكبر ميناء عندهم. المامونيه اللي تكلاسها اوتيل عالميا، تكلاسها 5 عالميا في مراكش ديالهم الجزائرية. الوثيقة ديال لا نكمل الوثيقة ديال الاستقلال، الوثيقة ديال الاستقلال اللي عندهم حنا ما عندناش، ما عندنا مشكل فيها. الوقفة الاحتجاجية ديال الفلسطينيين اللي ما قدروش يخرجوا غير وقفه احتجاجية يديروها، ما قدروش. وقف واحد تصور 45 مواطن خرج منهم واحد ربما كتعرفوه شكون هو، الحاج، وراه اعتقلوه والحمد لله انهم طلقوه خرجوه. وجسم الغريب اللي قال لك الجسم الغريب هو قول ليه هو ذاك البوليزاريو اللي دخلتوها بيناتنا. ونكمل اخر كلمة غنقولها وما نزيدش اكثر، الخسارة والضربه القاضية هي داك الكيان اللي شادين حنا عندنا وصرفنا عليه الصندوق حتى رديناه لتحت اللي صرفوا فيه 50 عام وما كيصرفوا فيه، وفي الاخر اقتنعوا بانهم راه ما وصلوا حتى شي نتيجة. وهذا الشيء اللي كذبنا سيدي رضوان بالوثائق ونصيفطهم لك، وكنظن بانه عندك الكفاية واكثر، عندك في هذا الشيء بالدلائل كل شيء كاين. وتفضلوا سيدي ويطلع الجزائري قابحنا. مرحبا. شكرا جزيلا. بداوا 36 و 42، قلت لنا دقيقتان. عزوز غنعطي لخويا الوقت الكافي، نخليك انت كاع الختام الا بغيتي. انا كان نوعدك نعطيك الوقت الكافي خويا عزوز، الله يرضي على خويا، الله يرضي عليك حبيبي. اي وليد اولا لا نعيمه، اختي نعيمه مرحبا. وليد لا وليد pardon، وليد الحافي، تفضل اخويا وليد. سي وليد. نعيمه، اختي نعيمه، اختي نعيمه، اختي نعيمه، اختي نعيمه. سي رضوان. سي وليد يلا تفضل اخويا. سي رضوان تبارك الله عليك، عجبني هذا ال live ديالك السي رضوان. الله يحفظك حبيبي، شكرا. كنهضر معك من بركان، بركاني d'origine. مرحبا. الله يحفظك، تحياتي ليك. عجبني هذا ال live ديالك وهذا النظام تبارك الله عندك، منظم داك الشيء بالواحد مزيان، الله يحفظك. الله يحفظك حبيبي، شكرا. اللهم يسر. كنهضر معاك بركان، راك عارف بركان السعيديه، راك عارف لاصقه مع الجزائر، مع كامل احتراماتي للجزائر والاخوان الجزائر. هذا الشيء هذا اللي كدوي فيه تبارك الله. اسمح لي بلاتي، طلع الميكرو السي ابو كمال الله يرضي عليك. اخوان الله يرضي عليكم اللي طلع يقطع الميكرو. الله يحفظك السي رضوان. تفضل اخويا، مرحبا. قلت عجبني ال live ديالك تبارك الله عليك، منظم ما شاء الله، اللهم بارك. الله يحفظك حبيبي، الله يحفظك. سميتو حنايا المغاربة الله يجازيكم بخير، كنديروا النوبة يعني ال tour، في كنمشيو نشريو الحليب، الحليب كنديروا ال tour ولا ما كنديروش ال tour؟ كتشد الصف انت كاع؟ هو كنشدو حنا الصف؟ ياك كنديروا الصف على البوطه، البوطاغاز. انت شنو هضرت الصف على البوطاغاز؟ ديما كنشد الصف فيه كيلومتر. لا باش كتعجبني، برافو عليك. وحاجه اخرى، انا عندي la famille بزاف في الجزائر، عندي جزائريين يعني مغاربة، المهم خلط الامور. ياك انا راه يعني هذا الشيء اللي كيقولوه راه صح كاين، كيديروا ال tour على الحليب وكيديروا ال tour على الغاز، ومع العلم انهم هما اللواله في الغاز، ياك. ومع العلم ان تبارك الله هما اللي خص يكونوا فايتينا بزاف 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 هو الخليج. هذه من جهة. ثاني حاجة اخرى العزيز ديالي الحسن الثاني الله يرحمه قال لك من حشر، شوف معاه حشرنا الله صاحبي، ما خص يكونوا هكذاك، ما خص يكونوا هكذاك، صبر عيبوا على راسها بها الشيء، ما خص يكون هكذاك. وخص تعرف محمد السادس نصره الله علاش هضر على هادشي ديال الحسد، راه كارثة صاحبي، هادشي كارثة. راه تخيل معايا les lives كاملين ديال الجزائريين كيهضروا غير على المغرب، المغرب بغينا نخرجوا لهم تعرف من العروق صاحبي، بغينا طردوا صاحبي. راه normalement الجزائر خص يكونوا بالاوائل، تكون الاولى افريقيا والاولى يمكن حتى مجموعة ديال الدول الاوروبية. الجزائر خص تكون top صاحبي. راه انا عندي la famille كيهضروا معايا appel وداك الشيء وفيديو وداك الشيء، راه كارثة. راه مؤخرا هذا مشى واحد la famille ديالي تما يشوف شي la famille ديالنا تما في الجزائر، حيت انا راني جاي على الحداده، بركان راه على الحداده. كيفاش انا عندك الهضرة ديال الصح، هاد الهضرة اللي توجع الجزائريين. حيت علاش هما دابا ديك العسكر ديالهم باغيين العسكر ديالهم باغيين هاد الشيء اللي كيهضروا عليه في live قراوه لهم، ما خصهمش يحملونا. علاش؟ راه قسما بالله الجزائريين يدخلوا تحل الحداده ما عندهمش الربح، تحل الحداده باش تعرف ما عندهمش الربح تحل الحداده. كنت تحل الحداده ويدخلوا الجزائريين يشوفوا المغرب راه غير هذه واحد 20 عام راه تزادت تعرف، ولا راه خص تعرف واحد القضية اخرى تعرفها. احنا راه مشات la famille ديالي هنايا هذه المرة الجزائر، تعرف قال لي ولا ما تعرفش؟ قال لك والله تصدمت في الجزائر، قال لك حنا راه بعد عليهم اقسم بالله الى 100 عام الفوق، يحلف ويعاود. او داك الشيء شافوا بعينه ديال ال tour ديال الحليب وال tour على البوطاغاز، راهم والله ما يوصلونا قسما بالله خويا رضوان. وش نقول لك، واخا ما نعرفوش ما يكون، وبالعكس حنا بغيناهم يكونوا مزيانين، بغيناهم يكونوا دولة متقدمة ودولة عظمى، حنا ما نحسدوا حد. ولكن الحسن الثاني الله يرحمه، محمد السادس نصره الله، قال لك مع من حشرنا الله، والله يا نيشان. تعرف واحد السم فيهم، تعرف les lives دابا اللي كاينين، كون كنشوف تدخل les lives ديال الجزائر اما كيحملوا فينا شعره صاحبي. علاش؟ ماشي خاطرهم، هما قراوهم هذا الشيء، قراوهم هادشي باش ما يحملوناش. وخص تعرف واحد الحاجة، انا واخا كنهضر معاك هكا قاصح شوية على هذا الشيء، راني كنحب انا الجزائر، كنموت على الجزائر، وعندي فاميليا تما في الجزائر كيحبونا ونحبوهم، وكاين واحد العلاقة زوينة بيناتنا. ولكن اللي كيخلينا نهضر هذا الشيء هذا، حيت علاش هما مرضوا الدولة ديالهم، الدولة قراوهم باش انهم ما يحملوناش. هذا هو العلاج. حيت شنو كان يدخلوا لنا بعدا غير هذه الجهة ديالنا الشرقية غادي يمرضوا يهبلوا. الطرقان اللي داروا، الامور تعرف كيفاش دايرة. السعيديه تبارك الله، راه السياحة تعرف مرة ما شاء الله، ال top ديال ال top. شي بزاف ديال الامور اللي بغيت اللي خصهم يدخلوا يشوفوا المحبة اللي كنحبوهم حنايا، كنحبوهم محبة الهيه. شكرا اخي وليد، تبارك الله عليك اخي. شكرا لك وتحياتي لك من بركان، الله يحفظك ولا يسهل الامور. راني نقول انا كنتسنى الدور باش نهضر. تحياتي. اسمح لي بزاف. عزكم الله. شكرا للجميع، وتحياتي للجزائريين والمغاربة الاحرار. تحياتي، الله يحفظكم. الله يحفظك، الله يحفظك. والاخوان اللي معنا في ال guest صبروا، الله يرحم لكم الوالدين، راه ماشي ما بغيتش، راه كلشي كيساين، غير صبروا معنا. سي عزوز. السلام على كل مسلم وعلى كل مسلم، وشلوم لكل من أيد بنو إسرائيل. مرحبا أخويا، مرحبا، تفضل أخويا. قال لك بأنه الوزير الأول. سمعتني واش قلت لك؟ قلت لك السلام لكل مسلم وعلى كل مسلم، وشلوم لكل من أيد بني صهيون. حتى هما راه سمعوك، اللي كيقول السلام قال السلام، واللي كيقول شالوم راه قال لك شالوم. كنظن لا لاني اليوم وليت كي ندخل لايفات المغاربة لا اعلم مع من اتكلم، هل كنت اتكلم مع عربي مسلم ام مع عربي يهودي؟ اصبر بشوية سي عزوز، الله يرضي عليك، بشوية. قلتي السلام قلنا لكم وعليكم السلام، قلتي السلام درنا ردوا السلام، قلتي شالوم صحاب شالوم غيجاوبوك بشالوم. donc دابا غنفوتو السلام. اللي كيقول السلام هي غيدخل عندنا وغيكون بيننا وبينو الامان. ثق فيا نثق فيك، متفقين السي عزوز؟ بارك الله فيك. هما تيقولوا لك الاخوان شالوم، ها انت شتي راه كلشي تا صحاب شالوم كاينين. يلا وماشي حيب، ماشي عيب، عاجي. السلام هي بالعبرية هي شالوم. alors سي عزوز الله يرضي عليك، بما انك انت انسان مسلم، متفق معايا ولا لا؟ متفق معك. الانسان مسلم والنبي عليه الصلاة والسلام وصانا على من؟ على شحال من جار؟ شحال من جار السي عزوز وصانا عليه النبي؟ يا رضوان، السؤال مقبله كان مطروح، اسمح لي غير جاوب. السؤال مطروح والسؤال بين. شوف على الوزير الاول الجزائري، اسمح لي اخ ما تعصبنيش الله يرضي عليك. الله على 7 جيران، روح على 7 جيران، روح على الجار السابع اللي بعيد منك لهيه، يعني حسب الجار السابع عندك من لهيه شكون هو، حسبهم ليا من الجزائر الله يرضي عليك. عندنا تونس، عندنا ليبيا، عندنا المالي، عندنا النيجر، عندنا لا من لهيه ما تمشيش من التحت، سير من لهيه. من لهيه من جهة تونس، ليبيا، مصر، ياك السودان، فلسطين الحبيبة، الاردن. نقصت جهات بلاتي. الاردن زيد قبل الاردن نمره 6 شكون عندك؟ فلسطين. ايه من غير من فلسطين ليه؟ الاردن. دير لي غير خريطة الامم المتحدة، ما قلت لك حتى شي حاجة انا. الاردن يا اخي، بعد فلسطين الاردن وسوريا. شد الخريطة، عندك الخريطة تجبدها في التليفون؟ ما عنديش باش نجبد في التليفون، عندي تليفون واحد. انا دابا جاوبتك بوصانا على 7 جار، فهمها كيما بغيت تفهمها. الاسلام تيقول لبنان فوق فلسطين. صافي انت شركتي الخريطة من النهار الاول، ما عليناش، ماشي مشكل. ماشي مشكل. الدنيا هانيه السي عزوز، الدنيا هانيه، ماشي على الخريطة هذيك، الدنيا هانيه. دابا قول لي الله يحفظك، رجع معاك الوزير الاول في اطار الاسلام، قال لك بانه حاسدين الجيران. دابا شكون من جار حاسدكم في الجيران ال7 من لهيه؟ عندك دابا على يدك اليسر. لا هو ما هدرش على الجيران اللي ملهيها، هو هدر على الجيران اللي كم من هاك. منين هاك؟ جيراننا ومن بعد موراهم المحيط، ما عندهمش جيران هما، عندهم غير احنا جيرانهم، موراهم المحيط، موراهم جيرانهم الروكان، القروش تاكلهم مورانا. فين هادشي كاين؟ هذا الشيء فين كاين؟ كاين في مملكة طوبستان. وكان الأولى ليه ما يقولش الجيران، كان الأولى ليه يقول الأعداء، عادي. دابا شي انت ما مربيش ياك السي. علاش ما تحملش كي كان الاخر يكذب ويهضر على الطوابير، هو ما على بالوش بلي الجزائر بلد نفطي. شوف رضوان نقول لك على من المحسودين حنايا. اسمعني ما تقلقش، ما تعصبش. انا راه مبرد، انا راه اسمح لي راه حيت تقضى لي الماء، ما انا كاع ما كنت كنقول لك ما مربيش. روح جيب قرعه ما وروح، روح جيب قرعه ما وروح، خاطر ولا غاح تعطش معايا. انا غنعطش، رانا عطشت شحفت، الله يرضي عليك اخويا. الفرفره غتبدا تخدم. ايمن الوزير الاول قلتي قالها على المغرب ياك؟ قالها على المغرب نعم. مزيان. علاش اخويا غنحسدك انا؟ الله يرضي عليك. نقول لك علاش تحسد، معليش. اول حاجة شوف خذ بعين الاعتبار. والله غنتكلم لك بادب، والله غير بادب، نحترمك انت انسان محترم. يلا هضر معايا باحترام. المسالة الاولى بلاتي، وإلا كتهضر معايا باحترام سحب ديك طوبيستان اللي قلتي. معليش والله المملكة المغربية الشريفة، هيا روح، هذا واش حاب. يلا صافي تفضل. اسمعني. المسالة الاولى، محسودين في الرقعة الجغرافية بشساعتها وبتنوعها وباتساعها وبتحديدها في الخريطة الأممية. أرض الجزائر ما عندها حتى نزاع جغرافي، هذه واحدة. زوج، بخيرات الجزائر ومن بينها الغاز والبترول، اللي نهار وما طول المملكة المغربية تتكلم على الجزائر وعلى غازها وعلى بترولها. حاجة ثانية، بنسبة أفرادها، ياك الله يبارك ببقي السر علينا قريب 50 مليون نسامه، في حين انه مملكة 12 قرن مازال ما لحقتش 37 مليون نسامه. مانيش عارف الا كنتوا تتوالدوا ولا واش كنتوا ديروا. لا لا رضوان انا نحكي معك بالاحصاء. الاحصاء سي عزوز بالاحصاء، هضر معايا بالاحصاء. هاد 50 مليون اللي قلتي، اش من احصاء؟ قرابة 50 مليون، قرابة 50 مليون، قرابة 50 مليون. اش اخر احصاء درتو امتى؟ دوكا حاب تولي لي على احصائيات. اخر احصائيات كانت 2021. اخر احصاء وطني 2021. احصاء وطني 2021. 2021. انا نتكلموا باحصائيات 2021. شحال لقيتو؟ كانت 48 فاصل كذا وكذا، قريب 49، قريب تسمى نقولوا بالتقريب 50 مليون نسمه. دابا 48 ولا 49 ولا 50؟ لا واش 48 واش 50، انا نقول قرابة 50 من 21 لهنا شحال زادوا؟ حوالي، شوف دابا حنا كنقولوا حوالي حوالي 50 مليون نسمه حوالي. تفضل اخي، مرحبا. المسالة محسودين حتى في تاريخنا، لأنه تاريخ الجزائر كله تاريخ مقاومات، كله تاريخ ثورات، في حين أن بعض الجيران كانوا طول حياتهم خاضعين للحماية، رفعت عنهم، فرضت عنهم الحماية ورفعت عنهم الحماية. وآخر شيء وهو المهم، أن كل من تولى الحكم في الجزائر هو جزائري محض من أصول جزائرية، ابن أحرار، ابن ثوار، ولم يحكم في الجزائر يوما رئيسا كما يحكم في المغرب ملك مثلي. اسمعني، لم يحكم في الجزائر يوما مثليا كما يحكم في المغرب ملك مثلي، ملك مثلي يحكم المغرب. حمار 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 حمار. نهار غتجي غنعاود لك الترابي، انت نهار غتحط رجلك هنا غنعاود لك الترابي. شوف سي رضوان، انت راك راجل محترم، وهذا ال live محترم. الحمير هذا غنعاود له الترابي. وشتي انت عزوز، انت اليوم غندير لك اختراق في التليفون، وكنوعد عباد الله في المباشر 1300 واحد. تليفونك دابا غنبارطاجيه دابا نيت لعباد الله، وعطيو المولاطاك. يلا زيد الماريكم كاملين عندنا، ها باش نجي لك من الاخر. بدا من هاد عزوز هذا، الا ما غاديش كله غنبارطاجي مو في ال live، حيت انت ما مربيش. نجيب قرعه الماء ونجي. اعيدك انه المرتك غتبارطاجا هنا. تجي تهضر معايا انت، انت تليفونك داخلين ليه، حنا دابا داخلين لتليفونك وكتهضر وكتحل فمك، تليفونك دابا داخلين له وكيهضر. خليونا الاخوان ما بغيناش نقولوا هاد الهضرة هادي. يلا سير، تليفونك عزوز كلشي داخل له دابا. تزوج الاستاذ المعلم، دابا نحطوهم له. المعلم تزوج، عطي الاخ الكلمات. راه على بالو، هو راه على بالو. يلا سير تفضل. تفضل اخويا، سمحوا لنا الاخوان. La rose de داديس. يا رضوان تعطي للسيد الاخر، شكرا ندوز من ولا بعده. دا النعاس اليوم بالله وعار، ولا بلاتي غنعطي لكم، غنبارطاجيه لكم، انا غنبارطاجي لكم نماريهم بواحد بواحد. لا خذ الكلمة الاخت، راه الدور ديالك، هادشي اللي الدور. يطلع غير يخسر الهضرة. غادي نبارطاجيو نمرتو ديال التليفون هنا في المباشر. غنبداو غدا بعزوز، غدا غنديرو live وغنحط لكم النمرة د عزوز هو الاول، عطيوه l'attaque. تفضل غوز دو داديس. خويا رضوان الى سير جات. حيد les données من التليفون، تفضلي. خويا رضوان ما تدعيش فيه اولا، بارك الله فيك. كنبغيوش نديرو معاهم العيب، كنمشيو معاهم correct مزيانين. انا شد هذوك اختي. الناس وحق الله ما كيتفهموش، لانهم اصلا دون المستوى، قلالين التربيه، ما مربيينش. انا ما عرفت. اختي ما تهضريش معاه، قالبو عندنا حنا شادينو، عرفتي شنو هي شادينو؟ خليه يمشي يبدل النمرة دابا. تفضلي la Rose de داديس. وصراحة عطيناهم اكثر من قيمتهم، ولكن علاش تنبغيو نفوتوا موضوعهم ونرتاحوا وهما كيجبدوا؟ دابا حنا ديما ردة الفعل. ها انت اليوم لقيتي هذاك، ها انت لقيتي هذاك تقول لي، ها انت لقيتي واحد تيقول لك حاسدينهم. اذا جينا بينا نفهموا وبينا نفهموا علاش قالها، بينا نفهموا علاش زعما ديما ردة الفعل. ماشي حنا اللي كان راه ما دايرينهمش بالنا، ما عندهم لا علاش يتحسدوا ولا حتى علاش نهضروا عليهم بعدا كاع اصلا. خويا تنتمناو النصر لفلسطين هي الاولى. وخويا رضوان لقيت واحد الطبيب اي شوية هذا، لقيتو كيهضر على الاحصاءات ديال المساعدات اللي تقدمت للقدس، وداروا الاحصاءات في العشية. قال لك المساعدات اللي كاينه من العالم العربي والغربي، دابا نصيفط لك ال lien ديالو. قال لك 87% من الدفعات كلها هي من المغرب، 87% من الدفعات كلها هي من المغرب. قال لك اهتمام خاص بالقدس، اعاده الترميم والتاهيل ديال 7 ديال المساجد بالبلده القديمة، 7 ديال المساجد اللي تكلف بها محمد السادس نصره الله، 7 ديال المساجد بالبلده القديمة، اعاده الترميم في القدس. قال لك المغرب كيحمي العقارات بالترميم والتاهيل، عددها 4000 عقار اللي تعاودات اللي تكلف بها المغرب. اعاده قال لك الحقول، 4 ديال الحقول منفعه للاراضي تم وقفها لفائدة دائرة الاوقاف الاسلامية لتحويلها لمدارس ومرافق خدميه. 4 ديال الحقول شدوها ويديروها في الاوقاف باش تمشي الاوقاف الاسلامية باش تحول المدارس. وعاد 5.3 مليون دولار للسكن واعاده الترميم ديال كاع المهم السكن. حاجة اللي عجبتني هي تعاونوا مع الارشيف، تعاون هذه غادي تكون قادرة خويا رضوان عليها، تعاونوا مع الارشيف في الصور والخرائط، وتم ضمها للمكتبه عندكم بالرباط. اي نسخه بتخرج من هذوك ال topographes ودوك الصور وداكشي يجيو عندكم للرباط ويخرجوا النسخة. هادشي دارت معاهم. ومؤسسات لذوي الاحتياجات الخاصة، والله تخرج هاد التقرير اليوم وعادي ما خرجوه وداروا 87% للمملكة المغربية. اذا يسكتوا ويحشموا ويسكتوا. شنو يسكتوا؟ حنا ما كنهضروش والله العظيم. عطيناهم، انا بعدا تعرفت عليهم في الزنزان، ما انا معرفة معاهم، قوم فارغ، كانوا شوية كيضحكونا، دابا ما بقاو لا كيضحكوا ولا كيديروا حتى شي حاجة والو. بغيناهم غير يسدوا، حنا كنطلبوهم يسدوا يغيبوا على المغرب. القافلة تسير، والله يحفظ بلادنا. وتحياتي لاخواتي المغاربة الحرار اللي كيترأسهم محمد السادس، وعاش الملك وعاشت الامبراطورية المغربية. السلام عليكم. معكم السلام. غنوعدكم ما بغيتش ندير واحد سميتو، ولكن غنوعدكم انه اللي ما مربيش في التيك توك كله غنوليو نبارطاجيو ونماريهم كاملين، كاع هادو ديال الواعرين ديالهم غنوليو نبارطاجيهم الا ما دخلوا السوق راسهم. كناش بغينا نديروا هاد الخطة هادي، ولكن هاد البرهوش غيخرجنا لهاد المسالة هادي. سيدي رضوان تفضل. كلهم كنوعدك. شوف جات الكلمة ديالي مرة غنشوفو غيطلع غيدير شي بساله في شي عندي بعدا، انا غنعطي نمرتو غنعطيها لكم، وما كاين حمقوا غير ب les appels. اما les données راه عندنا كاع ما نحتاجو نزيدو معاهم هضره اخرى من بعد ديك الساعة. سيدي رضوان تفضل عزيزي. جات المداخلة ديالي في الوقت المناسب، لان المسالة وما فيها دابا القسم ديالنا ديال التحضيري ولا كيقصح ال DRS ولا كيقصح البيستاجيين. داروا اجتماع باش يهرسوا هذا المخطط، لان الا لاحظتي وغندخلها، خليني ندخلها كاع باش ما نخرجوش على الموضوع، خليني ندخلها في الموضوع. اولا انا اول مرة كنتفق مع الرئيس الحكومة ديالهم ولا وزير ولا ما عرف شكون هذاك، لان المشكل اللي كاين هما كيتبدلوا بزاف، هذه هي المصيبة، ما تحفظ الاسم حتى كيكونوا بدلوه. المهم ماشي مشكل، هما عندهم 60 وزير في السيمانة. المسالة ديال الوزير انا متفق معه، اول مرة اتفق معه، لان عنده الحق، عندهم الحق، لان حنا حاسدينهم. اولا كياكلوا اللحم ديال الحمار، ذاك اللحم ديال الحمار هو اللي خلى هاد النماذج هذه تكون. دابا ثلاثة ديال النماذج غنهضر عليها خطيرة جدا. النموذج اللي طلع قبيلتي كيهضر بالخطاب الديني، وحنا خاوه وحنا مسلمين، ويمن على المغربي، مع العلم حنا الايمان ما كاينش في الاسلام بعدا، هذاك واجب. اما شحال من موتى ديال الجزائريين وصلناهم حتى لبلادهم، ودرنا المستحيل في اوروبا باش يوصلوا لبلادهم، ماشي مشكل، هذا غنجنبوه. هنا كيبرهن على الخطاب المتضارب، لان ما كيركزوش. من بعد جا واحد كوميدي باسل، لان علاش جرحته وقصحته وضربته بالاعماق، لانهم استعنوا بصندالستان، مشاو حتى للصحراء وجبدوا واحد الاخت مسكينه من الهضرة ديالها باينة كتنعسوا في خوها، فهمتي، استعنوا بها، وفي الاخر خلت عايشه الملك وضرباتهم بالزيرو، لان مسكينه تقهرت، لا ماء لا حياة لا مستقبل. فهي ديك بحال ديك بنادم اللي كتكون كتهضر معاه وفي ديك اللحظة اللي كيكون فيه النعاس، لاحظتي كيفاش كيكون الخطاب، كيجاوبك احتراما لك، ولكن في نفس الوقت كيقول لك بعد مني، خليني اتساع، خليني نعاس، بذاك الاسلوب هذاك. النقطة الثالثة غنجاوب هذا الباسل هذا، ومع العلم الاخ ديالنا كان عامل دابا هاد المداخلة اللي قبل منه، السيد كان كيهضر يعني بموضوعية وثقافة، وصل واحد القضية ديال الشذوذ مع الاسف بين قوسين، انت منعتيه لان عندك الاخلاق، قلت له الله يجازيك بخير راه معنا الامهات، وانا فاهمك انت ما باغيش تتجرح. على العلم هذه المسالة هذه راه عادية، وراه كانت حتى في عهد الانبياء والرسل، باش نكونوا واضحين، ومذكوره حتى في القران، حنا ما غنتادبوش اكثر من الله سبحانه وتعالى. فهمتي؟ هنا المسالة جرحت هذا الشخص بالضبط، هذا البيستاجي بالضبط، هذا الباسل، من اسلوب ديال الهضرة ديالو. صاحبي تنقول لك دابا التليفون كله عندي وتليفونه عندي. رضوان شوف المعلم جيب المسطره وضربني 4 ديال الضريبات في يدي وبرد شرب الماء الله يرضيك، حنا في التحضير اصاحبي، رجع للقسم ديالنا. راه شوف، راه هضرت مع المفتش، راه صيفط المفتش، راه كنتي ماشي مزيان، القسم كان ماشي مزيان، ما نعصب مع الناس. الماء تقادر، لا شرب الماء وبرد، ما تقادر. هذا الباسل هذا تقاسم ديك الخطاب ديال الاخ اللي كان قبل ميتكار ديك الحيتيه هذيك، وهذيك النسبة صحيحه، وانا ارجح واتحمل مسؤوليتها هو منهم، من ذاك القوم هذوك. لان علاش حتى قبيلة هذاك اللي طلع كيتشكى وكيعمل عاود ذاك الخطاب وكيجبد اللايفات ديال صاحب الجارات في ال live ديالك، هنا تعرف قيمة ديال الكلخ. علاش قلت لك انا متفق معاه؟ لان كتحسدهم على اكل اللحم الحمير اللي خلى عندنا سعيدة بهذا الاسلوب هذا، يتعاملوا في واحد ال live راقي، يحلوا بالمجال. مع العلم حنا كنشوفوا اللايفات كاملين فيهم السب هذا والشتم والاعراض، وحسيت كيحول لك المجال كيتناقش معاك، واخا يكون اسيدي كيخدم معاك الكوميديا ولا كما كتقول، كون بحالو وخوض ودي في الكلام، وصل الفكرة ديالك، هو ما كيعرضكش. ولكن باش تدخل وتهاكم وتهاجم، اليوم بينوا الضعف ديالهم وبينوا الاستغباء ديالهم. فانا كنقول لك الوزير، انا اتفق معك، الا غنحزدوكم نحزدوك علاش الشعب مكلخ بحال هذا، لان الا كان عندي شعب مكلخ بحال هذا غندريسيه وغنعمل اللي بغيت. هادشي اللي وقع. وتحية شكرا، وحافظ على القسم التحضيري الله يرضي عليك، لان القسم التحضيري يعني تبارك الله يعني كيعلم الاخلاق. اي والله هذاك دابا سمح، شوف استاذ التمس له العرس، اسمح له هذه المرة غير حاجة واحدة، هذاك ممنوع يطلع عاد كثر، هذاك دابا كيسول شكون هذاك غنعطيكم النمرة غدا غنكتب. شوف دابا ما بغيتش ندير live، قربت نساليه، غدا ملي غنقول لكم غادي نعطيكم ال live، غادي نعطيه لكم في المباشر، وغتجري عليه الدائرة سيدك، غتشرد الدواء صاحبي. اشوف كان واعدكم الا ما مشيتش النمرة الى هذاك بالضبط. غدا لا ابا رضوان، الله الا حرام عليك. شوف ابا رضوان، اسمح له على وجهي، الله يرضى عليك، الله يرضى عليك. واللي دار شي حاجة غنديروا له العقوبة. لا اسمح له، اسمح له. دينا معاكم الطريق بزاف. شوف تفضل. غتضيعوا في شاسيه د الحليب وغتضيعوا في 5 كيلو د اللحم الاحمر. دابا غير اسمح له، الله يرضى عليك. اسمح. حنا كنبغيو. لا انا غنعيط لهم. شوف انا غنعيط لهم كلهم يهبطوا له ديك 5 كيلو د اللحم الاحمر غير 2 كيلو، وهذيك عقوبه ليلو لمدة 6 شهور. تحياتي. الله لا سمحت ليه. سير. تحياتي استاذ، حافظنا على القسم التحضيري، الله يرضى عليك. مرحبا متفائلة، مرحبا اختي. السلام عليكم اخي الكريم، تحياتي للجميع اللي راهم في الكاس، تحياتي للجميع. الله يحفظك اختي، الله يحفظك اختي، الله يحفظك، الله يحفظك. كما تعرفوا حنا الله يبارك قوة هاربة ومن البكري معروفين بتاريخنا. على هذيك قعدت الترك ما احتلتنا 200 سنة، ومن بعد زادت جات فرنسا احتلتنا 130 سنة. اي ومن بعد سمح فيا. تفضلي اختي، تفضلي. على هذيك احتلتنا فرنسا الترك 200 سنة، خاطرش حنا fort ملاح يعني. وزادت فرنسا احتلتنا 135 سنة، ومن بعد ومات 1.5 مليون، حتى مات 1.5 مليون باش فرنسا خرجت. يعني حنا خاسرين رابحين في l'affaire parce que ماتوا بزاف الشهداء الله يرحمهم على كل حال. وزادوا مازالت حكمتنا عصابة مافياويه، مازالت تحكم المافيا، وكامل اللي حاكمين المناصب في الجزائر عندهم مشكل في الرياضيات، ماشي قارين جدول الضرب اصلا، وعندهم الثانية تحضيري. اللي قرا عنده الثانية تحضيري من المسؤولين تاع الجزائر. على هذيك الجزائر ولات قوة bien، عندها الثقل تاعها في شمال افريقيا. نعم. وفيما يخص فلسطين، نتوما تحكوا على فلسطين ياك؟ لا ماشي فلسطين، ولكن ماشي مشكل، تفضلي. زعما يقولوا الجزائريين حنا فلسطين ظالمه او مظلومة. حنا الجزائر توكل غير شعبها ولادها بزاف عليها. ان شاء الله هما فلسطين يجوا لينا للجزائر ويعاونونا، لخاطرش رانا في ازمة، الناس تموت بالجوع. en plus يهضروا على الجزائر واش داروا، حاجة دارتها ويلا هبطوني، parce que يهبطوني يطلعني بال compte، عندي compte واحد اخر سميتو كيف كيما هذا. قلت لك ما داروا والو، ما يديروا والو غير في التيك توك، بحثوا الطائرات وبحثوا الدبابات والله يبارك، بحثوا شحال من حاجة. بالعكس محمد السادس بنى مستشفى، ياك بنى مستشفى وبنى مساجد. الجزائر كاش ما بنات في فلسطين في غزة، ما بنات حتى حاجة. ياك وعاود هو الاول، الطائرة الاولى اللي راحت لفلسطين هي تاع المغرب. الواحد علاه ينكر هذا الشيء؟ حنايا قعدنا قوة ضاربه، قوة ما شاء الله علينا. ما تبحثوليش ما تبحثولي والو، والله ما نسحق والو. ومن بعد يقول لك مسترزقه دابا راهي تطلب في التيك توك. والله شكرا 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 للجميع، والله ما كثر خيركم. إبا حنايا الجزائر من بعد كي الله يبارك حكمتنا هكاك، قعدنا مستعمرين. شوفوا واش جابوا الرجال اللي خرجوهم دركا راهم في الجزائر، كيفاش راهم دايرين رجال الجزائر، كيف راهم دايرين، نصهم قوس قزح. لا شوف، لا انا ما كنجبدش هذه الكلمة، لا ما قلت والو. ايه ونص الاحرار الجزائريين راهم في الحبس، والجزائريين اللي ما يحبوش الحقره هربوا، ما همش قاعدين في الجزائر. والاخرين محبين يهربوا ما صابوش كيف يهربوا. والجنرالات حتى الجنرال يهرب في البوطه، يعني ما كاش مشكل، حتى الجنرالات تاعنا راهم يهربوا، خاطرش الجزائر راهي مليحة. واختي اش غنقول لك، الله يعاونكم والله يصبركم والله يقويكم اختي المتفائله. ان شاء الله، امين امين. انا مانيش عايشه معاهم، انا خرجت راني في فرنسا الحمد لله، تانيت ما نقدرش نعيش معاهم. انا الشعب ما تقدرش تعيش معاه، ما لا الشعب ما تقدرش تعيش معاه، ni الحكومة ni الشعب. والاصل منين؟ اش من مدينة الاصل؟ انايا في بليده 50 كيلومتر على الجزائر، بصح من تيزي وزو، حنا قبايل من تيزي وزو. قبايل. الله يعاونكم اختي، الله يعاونكم الله يسهل عليكم اختي. شكرا بزاف المتفائله وتحياتي لك اختي. الله يسلمك، تحياتي لجميع المغاربة. الله يحفظك اختي، تبارك الله عليك. مع السلامة. مرحبا بك اختي، مرحبا بك. شكرا. مرحبا سي جمال، مرحبا اخويا جمال. الاخ جمال، كنظن الاخ جمال مشى معنا. الاخ جمال، جمال واخا ناخذ السي عمر. السي عمر تفضل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام أخي، مرحبا. السلام للإخوة في ال guest وفي التعليق، الإخوة والأخوات. الصوت مسموع مليح ياك أخويا؟ مليح أخويا مليح. الحمد لله الحمد لله. خويا رضوان، واش غادي نقول لك؟ انت قلت لي درت تتكلم على، غادي نفتح غير واحد القوس صغير بعدا. اليوم راك عاجبني هذه واحد deux jours، هذا البارح واليوم والله الا راك عاجبني اخويا رضوان فيهم. لا bien البارح هذاك اللي قلت له سحب هذيك الكلمة وسحبها، واليوم مع هذاك الزوز اللي درت له يعني باز. هذا هو رضوان اللي عجبني انا. شفت انا قلت لك اخويا رضوان، نحن واحد ملي تكون حاجة شوية سلبية كنهضروا، ملي تكون الايجابية عاوتاني كنهضروا. برافو عليك خويا رضوان، برافو، استعرف بك. هذا هو المغربي القاسي. المهم خويا بما يخص الحسد، هي شتي الجزائر هي زعما محسوده في الحقيقة، واش هي محسوده من طرف الانظمة وليس الشعوب، لان الانظمة تتمنى ان يكون عندهم واحد الشعب منبطح مثل الشعب الجزائري، يعني يدير فيهم ما بغيت ولا احد يعني فهمت، يرون الثروات تذهب، يرون ناس يدخلون يعني مثل البوليزاريو ياخذون من ثرواتهم واجور زهيدة، والجزائري مسكين كل ما يعني الحلم ديالو انه عنده واحد الحفنه نتاع عدس وشوية حليب، بدل انه ما يحلم مثل الدول البتروليه والغازيه اللي كنعرفوها اخويا رضوان وكتعرفها وانت راك مثل الانسان.